ويجرو ومن البيت ولا واي كل سبعة يدلو هاي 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 حجس ولا حد سبا يقبلني أنا روداس كتمتيا تي تازلاتنا برنامج غيرنا كنوصينا هاي شكرا هاي يا كم زي يا تا نزار بلار استي نصرت فلتيا كون العلقك ستايل كم زي سب قال ملي اينو تنين حجيس حسابو خب زدل سب اب تحت تصحفلنا ايتي تحت زدلي كحتتي مالتي كم زحشويه قال ملي يلا ما بزغزا يا بوريكال يا نانا يا بورمي فاميلين مين ها بوريكال يا نا هاي هاي على سامان هاي على سامان قول برا سايسوم يا بورا ليلي ها سايسوم يا بورا لينا لا يا بوريكا علينا يا ده هاي توبيك أبزعبا قلعتنا نزارب قلعت إذا حج جميرنا زلنا لنكنر استوكا بزعبا أوتيزم أوتيزم انت تقبر لك قال ملا كم دكتور دياغنوس مهاب قال زي كونس نتنزل لوان كما يجيران تريد كقبرهم كم زلوان كما يجيران لك كم تم قالوا قلعت اتزوها بن ممرحقن اتزوها بن أكايدا كتقمالو إنا نزارب ديس ولا حدا حتى زلوان دما بقومو سلسته مهارات بزعبو فلط او بزح سلازلوا يا روداس دما روداس كتمصيا مالت كمزي يا كومينا نزارب معانتي ግን أنا نشتي كجمر خالي قد مسامن صاح كل جزء إذا حلف جزيتات بوز حكومتاتنا تزاربنا تقولعت معباي قولعت كم يجر كم حاز قالينا نزاد الزارب مالتي تدزارب ودماني حكيم يكونكم جن عامي فلتي مسكم ما يسرح تبزع بقولعت الزارب ودما بناتي تمكرو زي كونه تماهيره نيشت يفلط سلازلاتني تازلاتني فلوط اي نسب زكافل مالتي حجي توساقي اتناتي تمكرو تناتي تعبابيان به كابتي استمكركو يكون كون دزارب كافتي استمهاركو يدزارب ስለዚህ كزارب كلخو انا ز حلفكو يكون كون دزارب انا ز حلفكو زي كونس ات تمهاركو يدزارب مالتي اتي استمهاركو تخون زلو قدن دماني اكومو تمهر نحركم كا فاميلين مغرتب نحركون كان فاميلي كله معلتي نفسها افتي توبو كورسات نفسها عند اتقاي مالتي كافت سخا استموكر كايو تزمهر سب دماكم سمعوا امنو سي يفتنو مالتي مهنياتو قلعه معباي فاسيت يبلون جن اتي انتاي زبالتي حفشاو زخونه كتغبرو زلكا مسقلعت مالتي حفشاو مسقلعت كتغبرو زلكا او ابزي دلخايو عادن نتن اناصاصيركا كم يجركا بالانس يجركا كم يجركا مصدقها تسامعيكا كم يجركا ندقخا بزبصحاب صحكا تخيل مالتي حجي تخليها اني لك انا نزارب زقننا بزعبا اوتيزم ما يقال ملئ هاي شو كاينه هاي ردا سيئتو زياده اوتيزم اينا عاتم دمالك كمتم قالوت قلعت تريت كتغبر لهم كم زلكا مالتي بزح غزي تدياغنوس مستفلطه ابتي يخدو ندحر كوينو على حصانات خدو تمرت بيت قلمتات يخدو ندحر كوينو اوكي يخدو ندحر كوينو كل ነገር ስዕል በስዕል ዲዩ በገለዲ ብዙሕ ትምርትታት እዮም ዘመሃሩልክ እቲ ኮሙኒኬሽን ዝገብሩሉ ነገራት በብዙሕ መንገድታት ይስዕልሎ ብዙሕ ነገር አለ ኦኬ ሮዳሳይ ክጽበይከ ስዕልሎ ብኮም ኢካ ኮሙኒኬሽን ትገብር ምክንያቱ ገሊኦም ይዛረቡ እዮም ኢልና ገሊኦም ዘይዛረቡ ስለዚህ ገሊኡ ብስዕል ገሊኢካ ሁሉ ስዕልታት አለው
حجي لك كمتي أفتي وعلوم وزماتو أبت جزا خمس متأخر خلوك كم تزيجرك بوزح تحجزهم يلها ما تهم لهم اليوم تقولوا لا أفت خالد زباس دلوا خيدون نبزيتهم تو سايتهم تو بزي ميت كأجبروهم لكم أي بلاك هاي تجبروهم ስለዚህ በኮም ይኹን ዘሎ ኩሉ ግዜ እቲ ዝግብኦም ነገር ክትገብረሉ ማለት ካልክ ከምቲ ጥዕና ዘለዎ ቆልዓ ማለት እዩ እቶም ሲንድሮም ዘለዎም ማለት ጥዕና ዘለዎም ሲንድሮም ዘለዎም ማቶም ሲንድሮም ዘለዎም ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ኮም ተዘይጌርካ ትሕግዞም የለኻ ምክንያቱ ኣብቲ ዝነብሩሉ ኣብቲ ድሕራይ እንዳዓብዮም እስከዱ እቲ ዝተማሃርዎ ክጥቕሞም ስለዝኽእል ማለት እዩ ንመብዛሕትኦም ከኣኒ ክመሃሩሎም ልክዕ ከምቲ ቆልዓኩም ሲንድሮም ዘይብሉ ስነ ስርዓት ትገብረሉ ሩቲን ትገብረሉ ንዓቶም ከ ኣጸቢቑ ሩቲን የድልዮም ርግኣት የድልዮም ሩቲን የድልዮም ብዙሕ ብስነ ስርዓት ከተዕብዮ ክትሕዞም ኣለካ ማለት እዩ ከምዚ ተወፂዖም ስለዘለውስ ከምዚ ውጻዓትዮም ኢልካ ገለ ዝኾነ ይኮንካ ትገብረሎም ምክንያቱ ናይ ባሓቂ ክመሃሩ ስለዝኽእሉ ናይ ባሓቂ ድማ ንዓኻን ንደቅኻን ዘይርብሽ ነገር ክትገብር ኣለካ ድድቁስሉ ልክዕ ኣብቲ ዝውዕልዎ ማለት ህፃናትኩን ኣብቲ ዝቕመጥዎ ከምኦም ዝገብሩ كل جزء بروتين يوم يحزبوهم تماهرهم بما يفلتيهم كم زبالكون نتوم دي زاربوا بالسئلي نتوم دي زاربوا كزاربوا خوليهم تردوا خوليهم نتوم زي ردوا خاني سئل له بالسئلي تريهم مالتي مثالي زي أكوبايا زلاتا كست تخوينو خبلع تخوينو كله نجار مالك حجي نحركم بدي تجبركم كأجزخا عاد تحجزهم منيخا كل جزء تزجبروا كم مهروا خللوهم عند حرتا مهيرهم واتناعاتهم رجع زحادرهم نعهانكم ولادي بزحة تربشنيخا تتمهروا خاني يتصنعوا وين يجبروا وين حجين دحركم جير كاتريد ديت جبرهم كون كالك كمتي عمو على هزانات يخون أفتزوا علو وعلو كم زي تجبر دحركم كاجن نعاتهم عند خبرهم يمزخدوا سلازسي ولا أنت ديت تزاروا بس بيسي ككوميونيكيشن كجبروا لزخولوا من جدتات بس اللي دي بجلسي كتتجبروا لك بتعمي كتتجبروا لك تزي كوينو خبدك خلي كبيدي قليل يكونن بتعمي قليل يكونن قليل سلازخونه ديكونه دماني نتزوها بكا مسرحيتات نتزوها بكا تمرتي كتتجبروا خدكلالك حجي بزح ነገር ይደለው بزح ነገር አለው ገሊኦም ዝሐርቁ ገሊኦም ዝውጭጩ ገሊኦም بزح ነገር ስለዚህ ንስኻ መንገድታት ክትረኽበሉ ክትክላለካ ንዑ ዝመሓየሽ ነገር ኢኻ ክትገብር ዘለካ ክልተ ነገር ክኾኖምን የብሉን ኣብቲ ዝውዕልዎ ካልእ ኣብ ገዛኻ ካልእ እንድሕር ኮይኑ ድማ ኩሉ ግዜ ኣይ ተብልን ኢኻ ማለት እዩ ንስኻ ዳርጋ ጉቡካ ይትገብርን ኢኻ ዘለኻ ማለት እዩ ወይ ትሕግዞም የለኻ كل جزء كل زجبرلهم نسخة أخذ جبر لك تسئل ما يكونون زمهر خاوي كسئل ما يكونون زوري خا تأمم سلاز خلي مالتي ندعبه يوم مسكدو من الباش بينهم كأمات أخلو ندعبه يوم مسكدو مستي كاب أبجز أمزل مدون اتحادن ندحر خاوي سوم زي رجعت كهلو مخيل زي رجعت كجبر له مخيل سكوفات كجبر مخيل لك كم تقول كالك قلعة توسخيتات كألهم زي سكوفهم نجار على سلازين نحنا هنا وحسنت كنجبر لهم زلنا نحنا هنا من قد خنا ريم دلنا لك كمتي كم زبال كوان ما مبزحتهم يردوا يعني كله تي زليهم مسارحيتات كتجبر لهم من كتقاملون يزلك عبجزهان عبتزوع وعلون معريو كتحجزهم يزلك سلازي توجيت لهم طبوا وجيت كتريت خيلها تاب جبار بالوت متعلى روداس كمات متعيا ساعات تبلو سمعينا بزعبة مسالات كاجل ملها أما بزحتو جزء مسالات كبوزع بعلها هتفلت ولا كبعلها هتوها جاب في اللعب نروي قليل يكون حق زرواكم تات بعد ما انتظارنا هنا زقليكم من دحاني قليكم من جد كبدي بليو سلازي اتنا ما حقي زرداك مسل حسكات كيدال اتي كتفلت ولا كبعلها اتخالي اتدماني بنصور زي رداك ندحرالو مستوم كوميونيكيشن تجبرهم مسؤوم أخيباتات ديخه اللوكاز هنا نجار حكمنا ديخه اللوكا نتزوب لك زي نصرال كان دحر مسيلك دماني مسلا لك أي تردد أن نيلك كم زرداك تجبر مغنياتو كل جزء بردي إسك تجبره خلك أي تطبق بجمت كتجبره بالكام دحر زي ترداك أي تردد أنك تولى لك مغنياتو تزجب أم كتجبر له مناتك حلاف النتيو كل جزء إذا خمس مسلا لك ما مسل كتتأمله عيبلون يوم بوزح جزء زبلو لو زيبلو لو قل ما بزحتو جزء جنسة بعلو يتمثل فليتون يتمثلوا خازق على صلوا مالتي نتزد اليوم نجارات بوزح نجارات على كل يوم زخيل بوزح نجارات على سلازي
كم زي شلل الكاجل زي حلف يكونن كل جزء أيتردأنن انتاي بهالهم انتاي مالوتيوم لعمل كاتب لك بستقع لك أب في الله حجي أب جوجل ناي تجرينيا جوجل تجرينيا ترانسليتر تجبر سلامات إذا دما أبو كتب له تخليها أو أخو ترجمات تخليها تقولي أو لا ترجمك تلك عكر دعك خلي فلذا كل جزء بردي تمر بسمعت قالك كيدي بلنا كله تزبلها انت بالك تجبرون لك تزبلك قد تجبرون لك كردأك اللو انت ترديك ايها زيادة تقبلو تخيل نتولاد كااني طبقير كاتريت تقبرو تخيل مالتي حجي كله بردي تمر بسمعت كلهم كدو يبلنا بدعمي اقداسي تاتيو نعاتهم زخون مسارحي تاتالو نعاتهم زخون مصاوتي تاتالو نعاتهم زخون بزح نطفتاتالو سلازي ادخلوا نطفتات يكون ادخلوا زنطفو ነገራት ንስخهم ሙሉ በሙሉ ክትነጥፍ ክትከላልካ ግድን ከተተብሮ ለካ ምክንያቱ يحاوي زي كونسي سلام زخون هيوت كهلوم كمهارو عبي مسبولو منالباش كباها هو تخوليهم أبزكال كأمو تخوليهم مسكال إسب كراخو بخوليهم سلازي أزيتات بسئل بفلاي بسئل زرادو بسئل خطرادو امتازيكي الكاجن نعاتهم تعبها لي زقبرو لهم مهنياتو حنساب أبزي خزارة بخلوها مدهانيت نتسأل إقلن دحر حجم كومتات مدهانيت ندحر دان نفرح كوينا اتنعاتهم كربشوم زخل نجار دماني كنفلت الله مالنا كن عليه الله مالنا مهنياتو قال يوم قلعت سلا عقل زبوبو سلا فتحرارو مزجمرو سلا رجاز زي سمعهم مدهانيت كوس دخول يوم مالتي سلازي اتقدمي مدهانيت عين دلين مبار نحنا قبونا قالك كنجبر كنكلا لنا بوزح نجار كنجبرو نجار على بفلاي روتين كهلو مالو زدوك أصلو زبالعلو زبلولو ده حري بتعم دماني انت ايبهاليهم يردوئهم ناتكا تعرقن يحاتوتي هاوي جزيكي يومي ماندير اونلاين سلازي نايبا حق بزح سراحي زاد ليكا لكع كمتهم قالت قلعت كل نجر آخيباتات هالو كل نجر تزقبر قلة بسرعة كتتكبر له مالك حانت دم حاتيت كنا نيركي مجبي زي تسابع قلة ملايلك تسابع بفلاي بنروي تأمتا تسابع الله أب نروي هاي شكري الله أب نروي لاكتو سفري تسابع الله لاكتو سفري تسابع الله تسم الله بزح الله أفتي أب كله له أبريم له أب كله دكانات الله نتوم ألرجي كلهم زبالكن ويكانت أن ألرجي كلهم يمكن تطرطرهم الله كله له حرج الله حرج حج استفعل عليه خمزي زخون نجار نحر كم أو يحشون ده يخون مخنياتو قاليو انتايو تمجبي يتقومهم بهالي هاي شكري مجبي يتقوممي مجبي قربي زحلومي مجبي يرجعوا أمي ونبلينا أتخرجوا زخل مجبي إن حرفليت كان مثالي جلوتين فري ما بزحتو جزء جلوتين فري مال الدماني سجام زي كونه سرناي زي كونه فينو زي كونه طاف عفوني طافن عفونن يوم كولع زخولو مالتي طافالو عفونالو سلازي نطاف بفلاي قيح طاف بزح ነገር ክትቀመሉ ትخيليካ ሃይ ግጥሚ بزح ነገር ክትቀመሉ ትخيليካ ለምሳሌ በጫፍ ክትገብሮ ትخيليካ ጋዓት ክትገብረሎም ትخيليካ بزح ነገር ክትገብረሎም ትخيليካ ስለዚ بزح ጠቅምታት ኣለዎ እቲ ጠስሚ ድማ ኣሎ ጠስሚ ድማኒ ኣሎ ዚ ላክቶስ ፍሪ ጠስሚ ኣሎ ላክቶስ ፍሪ ጠስሚ ስለዘሎ ነቲ ጠስሚ ንሱታት ክትፍትን ትخيليካ ምክንያቱም ምግብውን بزح ነገር كتأكل مخيلي بزح نجر يحيشيو بزعوا قلعت زي أوتيزم قال ملا قلعتينا نزارب زلنا هم هنا نزارب كأننا روداس كتمتسع سجع روداس تمتسجن أنا زي حسب كوز زارب الله حج كله اتلاقته سفري قال حجي السوق تعرف تجبر حنسب ولا تمرمير كون يفلتني تمرمير كاس لزي فلت لما هو كون تعبها هو عفون كون هو يا اوكي نوت جود كون خلي جنسو جلوتين فري في سرن تايبهال عفون جلوتين فري حجي جلوتين فري سلا زغونه يزبل زلخو كسامع مخل زي كسامع مخل ولا نقلي يساب حجي كاروتي اسامعني نقلي وسب كم معنا طقم زلو وي قال كاروتي سامع حجي بعلها فات دسامع دي سامع وتفلت قنت ان انت اقبل دلي بزح غزي ازي جلوتين فري جلوتين انتوليرانس تليكا تقلتن زي سامع كان دحر كوينو مبزحتو غزي ولا بدم ايرئني
ولا بدم كبلع خيلي ولا حنت قال خبلها خيلي جن سانت أخات قبل زلك 14 معلتي حدا عينت أتي نخل جديفك تقلتن جديفك 14 معلتي بعلها تفتنو تخيلها سلازي اتلوت اتات كتريو تخيلها مالتي بعلها ندحر أبا حاكم زي ترخيبه اتلاقتو سفري دماني بعلها كتبل تخيلها بحات إروسي بعلها فتينكا يسامعوا من زي يسامعون كتللي تخيلها جن مبزحتو إجزي خسمع كله جن نتي قلتن فريقة لملأ نسو يتقمميو نزوم برقات زي بلوم ولا أنا معطوم ولا نخل نجر تقمي على ويتأكني زبها سلازي إزيك قليل نجري وفينو 10 جزية مبلعي دلي مالت أنت أخبر دلي مجبون أتبقوا حجازي مجبون حجوز دم أنتايو بزح نجر كجات مم سلازي خيل نفس خدرو بخولو كنترول يبلومن عند حرنا إحنا روتين جرنا بس نسرع زي حزنام كروك دخولو كانت توسخ حمامات كجات مخيل سلازي بتعمي يا ليلي بتعمي كنت انقعلنا حاجة تمجبي كافت حمام زي كونا زلق سومسي كالا حمامات كي جات دما نتنقعلهم مالتي خروج ديو بلومن شكور حمام كحزو مخيل بزح نجار كجات سلازي خيل عبت مجبون كنت انقع يزلنا مالتي كل جزء كم تني تخالق قول عنا نتقون بللو كنت انقعلو لنا اتي كالخ أنا تاي إذا قلتهم فريزي سامع مدحر كوينو كبدين منفحتي يقبر لهم نقالي وتساعتي يقبر لهم نقالي دركاتي يقبر لهم حج ما بزحتو جزي أبوتات ندحر حما يسمعوا مالو يربوشيو حجت مجبي نمنتاي ها مجبي خمتات فتاتنهم تايو الساتهم كزارو سلازي كقلو اتي سخا يخون يزبلكايو ويكأن يحايش يزبلكايو تقبر مالتي سلازي كبدون دحر نفحالو كعقرقر طرحيو كربش طرحيو كزاربا كاي كيلني سلازي كومتات اندا جبر كان السخا نتي نعو زحايش نجر انتاي بحال تقبر تقبر مالتي حجي كومتات اندا جبركا تسخا تقبرو تخيل تقبر مالتي صباون كومو صبا زي سامعو قلع عند حر كوينون منفح تقبرلو نسيتي مسبله صبا منفح تقبرلو قچوچو بلو حجي نعاتهم نخدقسو نخعرفو طعم نخسمعو ميخا تمغبتات تقايرو مالتي اتخالقا طعنهم كتحلولو طعنهم قالو كتحلولو مالكا شكراو نجر بطعميم زفوتو شكراو نجر كل ما يبلني جن مبزحتهم قال علوم فابوريت شكراو نجر يفوتو يوم حجت كله تقبرو نسخه نتعنا زملكات ويكا نتعنا كل زتقم ميخا كتقلبهم زلكا مالتي كل غزي بتزدلي وطرح كتكيدا يتخلنيخا مغنياتو كافتهم قالوت قولعت زياده معاتهم لك عنا نتنقلهم زلنا نتهم خلوتهم قلنا عاتهم دما أتبيغنا عاتو كورونا انتاي بحال كجبرالو مغنياتو أبزا حمونا توسخ هاي شكوري توسخ حمام مزمتهم كنقرونا سلازي كقولو زيادة متنقال إلينا مالتي سلازي تخلو نقبرو من قصاصاتنا كل جزي نعوهم زهدوهم نعوهم زربشهم قالوا خون يبلون ولا حجي صوتا بجزا كل تحوات تليوهم كل تقولعت ندحر كوينهم نتوم قولعتون انت بحال تقبر زلك حدا عينت روتين يخلوهم دلو هاي شكري حدا عينت روتين يخلوهم زلو كل جزء اتحدا دليتو قبر تحدا دليتو اي قبرن مالت يكونن كلهم بحدا بحنت انت بحال تقبر زلك بزح صراحه كهلو كخيلي جن كل جزء روتين بطعمي اقداسنت الله هاي شكري كما يوعلكم بزح اقداسنت الله اتخالها انت يخبل زلي توصدون بوتاتات كاني توصدون بوتاتات دما كل جزء يعني ليش شكري توصدون بوتاتات دما كتقالو مالك زربشون نعخاون حما اذا سمعك مغنياتو حنساب سب نتم قلعت كربشو مسرا كربشو زي كونسي ولا تزغبرو اكت قله سلا زي لمودو نعخا كتنكفكا خيلي ولا دما تنقافي سلازي اتتخدو بوتاون كل جزء نخلات كادسا معك تكيد كتكيلالك خمس شوفا لا تكون قال مالت ايكونن غنا نعخاز رداك سن نعخاز يسقرقركا نعخاون حنساب كعرفك زخيل زخونه ነገር ሪኡ نعخا زي ጉምጸጸልካ ገለ ኾን ክላሎ ምክንያቱ ድኽመት አለና አቆሙ አፍሉጦ ስለዚህ ብሉ ሰብ ወይ አፍጢጡ ጥሙቶም ወይ ትዝገብርዎ ነገራት ኩሉም እንቅስቃሴቶም እንታይ ባህል ይገብር نعخا ዓይንኻ ጥምተካ ወይ ድማኔ ናእሳቶም ከይሩበሹ ስለዚህ ካቆሙ ብዙሕ ነገር ንሕና ስድራ ንካላኸሎ ነገር አለና ከነካላኸል አለና ንዓና ዝጥዕመና ክንገብር አለና ርግኣት ክህልዎም ክንገብር አለና ምክንያቱ ውሽጦም ስለደይ ዛረቡ መርገሌው ቆልዑት ይፈርቡ ይጭነቁ መብዛሕቶም ተበልኮማን በዘይ መገናኒው ረብሻ ገለ አይፎቱኒዮም ድንጽ ይፎቱ ረብሻ አይፎቱኒዮም بتعم هاني روتين يدليومي كمزي روتين بتعم يوم زدلي كنا كمزي كل نجار
بخوم مسمهار كايوم يوم كمان እንዳለመድዎ كل ጊዜ زي يشجرو خالو مالتي كابقلعتهم تزيلو ميدوم مو غندحري كشجرو ስለዝኾኑ ስለዚህ ልክ كل ነገር እንታይ ባህል ሃት ገብርና ለካሮቲን ክህሎ ካለዎ ህዳት ክህሎ ካለዎ መታን ክትሕግዞም እቲ ዝርብሾም ነገር ክትፈልጦ ስለዘይ ትኽእል ንስኻ ዳርጋ ሓኪሞም ኢኻ ትኾን ንስኻ ከተለልዮም ክትክእል ኣለካ ኣበይ መስከድካ ኢኻ ዝርብሹ እንታይም ዝፈቱ እንታይም ዝጸልኡ ንስኻ ኢኻ ከተለልየ ትኽእል ማለት እዩ ስለዚህ መብዛሕትኡ ግዜ ድማኒ እቲ ዝርብሾም ነገር ዳርጋ ፍሉጥ እኩብ ሰብ ኣይፈቱን እዮም ጽብብ ዝበለ ቦታ ኣይፈቱን እዮም ዝዓውዓው ኣይፈቱን እዮም ولا تيفون زريئو ነገር አሎ زيريئو ነገር አሎ ገለ ነገር ዘፍርሆም ነገር አሎ ገሊኦም ዋላ ሞተርሳይክል ክትሐልፍ ከላ ገለ ጅጅ ተይላ ገለ ኢሎም ገለ ከም ዝድፈርሁለው ሕጂ ንሕና ከነለልዮም ክንክእላለና እዚ ኤክስትራ ስራሕና ሃናዩ አለሊና ንሳቶም ዘይርቦሽሉ ነገር ክንገብራለና እሱን ታይቲ እንድሕር ሳቶም ዘይርቦሽሉ ነገር ንገብራለና ንሕናውን አይንርበሽኒና ማለት እዩ نحنا همان عين ربشنينا ده حركة أني كل جزء مساحة خوني كإلنيو كل جزء قالنا نجار كجات ما كخلي كل جزء حاجة خدلة تخليها سلازي كل جزء تزجب بقى روتين مير كاي من ده حرس أني حكا مسكال إسب كحزلكا وكأكال إسب كأني مساحة خونو مسأم كواسة يقللو مهنياتهم ما بزحتو جزء حد السب አይፎቱኒዮም ሓድሽ ሰብ አይፎቱኒዮም ክብል ከለኹ ከምዚ ሩቲን ክህልዎ ካለዎ ብዛዕባቱ ቆልዓ ጽቡቕ ገይሩ ዝፈልጥ ክኸውን ኣለዎ ከመይ ገይሩ ይዛረቦ ዝፈልጥ ክኸውን ኣለዎ ከመይ ገይሩ ትሪት ይገብሮ ክፈልጥ ኣለዎ እቲ ቆልዓ ከዓ ንዕኡ ነቲ ዝሕዞ ሓድሽ ሰብ ክርድኦ እንድሕር ኮይኑ ድማ እንተኸገብር ኣለዎ እቲ ሰብ ድማ እንተኸገብር ኣለዎ ማለት እዩ እቲ ቆልዓ ከዓ እንተኸለሎ ሩቲን ክህልዎ ኣለዎ ሩቲን እንድሕር ኣለዎ ከምዝን ኢልካ ትሰብ ምስ መሃርካዮ ኢኻ ንምሳሌ ኣብ ስራሕ ክትሕዞም ከለካ ኣብ ስራሕካ ሩቲን ኣለዎም ኩሉ ግዜ ንዓቶም እቲ ናቶም አጀንዳ ኣለዎም መዓልታዊ ዝገብርዎ ሩቲን ስለዘለዎም በቲ ናቶም ሩቲን ጌርካ ኢኻ ምስኦም ክትራዳዳ ምስኦም ከኣኒ ክትሕዞም ትኽእል ማለት እዩ ስለዚ እዚ ኣገዳስነት ኣለዎ ንግዜ ደይኮና ንርኢ ዘለና ንነዊሕ ገለ ክንርኢ ክንክእል ኣለና ዋላ ገሊኦምን ደሓን እንዳኾኑ መስከዱ ምስ ዓበዩ ከም ናይ ስራሕ ዓይነት ዝኸድዎ ኣክቲቪቲታት ኣሎ ስለዚ ኣብቲ ኣክቲቪቲ ዝኸድዎ እውን ክሽገሩ ስለዘይብሎም ኣቀዲም ካብ ገዛኻ እቲ ዝገብርዎ ሩቲናት ክትመሮም ይዘለካ ኩሉ ግዜ ብሩቲን ይዝኽየል ስለዚ ኩሉ ግዜ እቲ ንገብሮ ንመጻእ ኸማን እንዳሓሰብና ክንከይድ ኣለና ምክንያቱ ኣገዳስነት ስለዘለዎ ኩሎም ድማኒ ገሊኦም ዓቕሞም ክገብሩ ስለዝኽእሉ ማለት እዩ ገሊኦም ዓቕሞም ዝገብሩ እዮም ይዛረቡ እዮም ክዛረቡ ከለዉ ግን ኩሉ ኖ ክትብሎም ኣይትኽእልን ኢኻ ምክንያቱ ኤክስትራ ሓልዮትን ኤክስትራ ጌርካ ክትሕዞም ስለዘለካ ኩሉ ኖ ክትብሎም ስለዘይብልካ እቲ ጽቡቕን ሕማቕን ክትምህሮም ኣለካ ማለት እዩ Thank you يعني اللي تصبوا الحين أنك تمهرهم على كمالتي سلازي نجزيو كرئية بالنا جاءتهم قاليهم كأني تلامت لهم بتعمل بلوز آتيهم موسيقى زفوت ولو جال زفوت ولو أفت زفوت وعزن عناد ماني أعود ما تجدسنا حركة كسي كافت حساب كي وتيلاندي ده حركة نببي تيم قالي كأني موسيقى يفوتو قالي يفوتو بوزح حانت نجرز فوتو أنا جرال أعود ما بعتو كن حزوهن كإلا لنا كن قد سلوم علنا مغنياتو اتي نعاقتهم كتقومهم زخيل اتي نعاقتهم كرقوهم زخيل اتي زلوهم بالحي اتي زلوهم تحستو قوليحو ندحر رأينا له كن حقزوهم علنا كي تتقمنا قالي موسيقى يصوتيهم قاليهم قال نجار يفوتيهم سخونا نجار نتفتات علو سلازم نوعهم زملكت نتفتات ونالو تزي تجاجي حجة تزي قديفهمو ولا عقم ندحر زي بالكا يخافلو الكايو جن زي مالت سلازك آير 10 جزء هاي يا مش سلازك آير 10 جزء بملء كبلاك إني جن كل جزء ناتهم زخونة نتفتات علو سبورتس جبرو بوتات علو عبين دابلو خدخلو سبورتس جبرو بوتالو بتنعاتهم زسمعهم بتنعاتهم زدعمهم سبورتس سلازي كل جزء أبكمو تجدس النت كلنا خلالو بشللت النت كن حلفوا يبلنا كدخمنا يبلون مغنياتو اتي هوتناتهم انداتا معراري انداتا محايش خدلنا ندحر كوينو اصنعنايو باتي زلوهم تبهوبو باتي خلوو إلنا نامنلو كنوسدوم كنكلالنا حقوسات كخون خلو دماني اندارغو ايام زخدو مالتيو اتي معلتاوي هوتهم دماني اندغلللو مخيد مغنياتو كمز زبلو زلخو ابسرح ابتباغو بز مسبالو تمرتخو خديهم تمرتخو خدو خلو قال سبي خاليوم
ጉብዝ ምስ በሉን ገሊኦም ኣብ ከምዚ ናይ ስራሕ ዓይነት የብሉኦም ስለዚ ክንሓስበሎም ኣለና ንዳሕራይ ከይጽገሙ እዚ ሕጂ ንገብሮ መሰረታዊ ትምህርቲ ንዕኦም ሓገዝን ንዓኣቶም ጠቃሚ እዩ ንመጻኢኦም ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ኣብ ዝኸድዎ ኣይሽገሩን እዮም ድሓር እቲ ንፈርሖ ነገር ታይ መድሃኒት ክወስዱ ኣይንደሊን ኢና ብመድሃኒት ክነብሩ ኣይንደሊን ኢና እንድሕር ንብል ኮይና ኩሉ ግዜ እቲ ንገብሮ ነገር حراي كسكت كتبل عليك كتجبروا لهم عليك እቲ ካልእ ሰብ ዝቀርቦም ብፍርሒ ክቀርቦም የብሉን ክስንብድ የብሉን ብስነ ስርዓት ክሕዞም መታን ንሕና ከነርእዮ ኢና ዘለና ምክንያቱ ጥቡቅ ገይሩ ትሪት ክገብሮም ሰብ ንሕና ኢናት መሰረታዊ ዝኾነ እንታይ ባህላት ንህቦም ማለት እዩ ፍቅሪ ንምህሮም ነፍቅሮም ጉቦኦም ነማላኣሎም ክመሃርዎ ዘለዎም ነገር ንምህሮም ብስርዓት بحاتيرو كنت لك نتخال قلعنا تتي ندابلنا أبت دبصح دبصحو نعوم كأني بعامم أبت دبصح كبصحلنا متان نحنا عب ترى قالو مغنياتو أوي سو بق أنتي ديرودو دي كمزيو بعرفلت وا جل نبل ندحر كوينا نعاتهم نجددلو مينا زلنا بتعمي كخبدومي فوفو نعي بزح قدشنني كمز كومنت عملكم قال اي تربشوا نعي ولا حنت قدشني كوننت كومنت سلازي سني ناي بحقي تقداسنت كنقبر لنا ما تيخدي هرديتي ما تيخي اوكي اتوي ورودا نحر ما تيخي سلازي بزح نجر كنقبروا علنا دحر انت يالو كاتي كالئ نجر كانت يالو اتي حما نجر راح يكون نزلوهم بولصاتهم نساتهم دما بزح نجر كقبروا علوهم دحر ننحد حدنا تراخبنا كنزارب كلنا دما سديدكي اسددكن زياده كن امتيرا قبركي يا نرخبو سب مسኦም ገለ ወይ ከአት ንዕልሎ ገለውን ንኩሎም በሓደ ዓይነት ንዓኻ ዝጠቀመካ ነገር ነቲ ጥቅሞ ማለት ኣይኮነን ኣነ ንወደይ ከምዚ እየ ዝገብረሉ ኣነ ንጓለይ ከምዚ እየ ዝገብረላ ኢኻ ክትብል ዘለካ እምበር ከምዚኦም ኢልካ ክሳይ ክትገብር የብልካን ማለት እዩ እቲ ትወሃቦ ኢንፎርሜሽን ንዓኻ ዝጠቀመካ ክጠቅም ይኽእል ኢልካ ኢኻ ክትግምት ዘለካ እምበር ጌጋ ሓበሬታውን ክንወሃሃብ የብልና ንድሕድና ማለት እዩ ብፍላይ ተንኮም ዘለኩም ቆልዑት ጌጋ ሓበሬታ ገለ ክትወሃሃብ የብልካን ምክንያቱ እቲ ብዙሕ ፍልሊ ዘሎ ኣብ መንጎኦም ብዙሕ ዓይነት ፍልልያት ዘለዎ ሓደ ዓይነት ክኾን ይክእሉን እዮም ሕጂ እቲ ንዳጋገፈሉ ብጣዕሚ ብግልጽነት ክንዳጋገፍ ክንክእል ኣለና እቲ ናይ ባሓቂ ክንነግር ክንክእል ኣለና ከምኡ ተኾንካ ኢኻ እንዳተማሃርካ እንዳተሓጋገዝካ ትኸይድ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ እቲ ዝገብርዎ ሓገዛት ምንዓቕ ዘይብሉ ወይ ድማኒ ደይተደለየ ተስፋ መሃብ ገለመለ ጽቡቕ እዩ ንሰብ ተስፋ ክትቦ ትኽእል ኢኻ ግን ኣብ ሓቂ ተመርኪስካ ኢኻ ተስፋ ክትቦ ዘለካ ኣብ ሓቂ ተመርኪስካ ኢኻ ከተተባብዖ ዘለካ ምክንያቱ ሓላፍነቱ ስለዝኾነ ነቲ ብተስፋ ዘይኮነሲ ኣብ ተግባር እዩ ክርኢ ዘለዎ እቲ ዝነብሮ ህይወት ናይ ባሓቂ ክነብሮ ዘለዎ ስለዚ በዚ ከምዚ ዓይነት መንገዲ ጌርና ክንሕግዞም ንኽእል ኢና ብጣዕሚ ድማ ጥዑማት እዮም እንድሕ ጥቡቅ ጌርካ ክስታይ ጌርካ ናይ ባሓቂ ጥዑማት እዮም ናይ ባሓቂ እንታይ ይበሃል እዮም ጥዑማት እዮም ከምዚ ክርድኦም ዝኽእል ነገር እውን ብዙሕ ስለ ዘሎ ማለት እዩ ሮዳስ ኣለኽ ዶ ኣለኹ ሰኒ ሓፍተይ ኣለኹ ከመይ ውዒልኪ ዳሓን ጥቡቅ ዛሄር መስገን ከመይ ውዒልኪ ኣነ ከማ ፍቱ ዘብለኩም ሽኮይና ታብታብ ግን ታብታብ እንዳረሳዕኩም ታብታብ ግበሩ ያ ሕጂ ስቲ ኣስብኻ መልእሉ ተኣነቲ እንታይ ክብል ፀኒሐ ብዛዕባ እቲ ኩሉ ኣብ እንታይ ይበሃል ከይዶም ዝመሃርዎ ኣብቲ ቤት መዋዕለ ህፃናት ዝመሃርዎ ገሊኦም እውን ትምህርቲ ዝጀመሩ ኣለው እቲ ናቶም ኮሙኒኬሽን ድማ እቲ ባርባር ኮሙኒኬሽን ኣሎ እቲ ገሊኦም ኣይዛረቡን እዮም ስለዚ ብስእሊ ብገለመለ ኮሙኒኬሽን ይገብሩ እዮም ስለዚ እቲ ኩሉ ዝገብርዎ ስእልታት ይኹን ኩሉ ነገር ኣብ ገዛ ምፂና እንድሕር ዘይንጥቀመሉ ኮይና ዳርጋ ናሃስዮም ኢና ዘለና ኣብላ ኣለኹ መህሰይኡ ምክንያት ድማኒ ቶም ቆልዑት እንድሕር ደኣኒ ሩቲን ዘይብሎም ልክዕ ከምቲ ኣብ ገዛ ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ኣብ መዋዕለ ህፃናት ዝመሃርዎ ክንምህሮም ተዘይክኢልና ክልተ ዓይነት ጠባይ ክኾኖም እዩ ክልተ ዓይነት ነገር ስለ ዝርኢ ዘለዉ ዝያዳ ኮንፊዝ ክኾኑ ክእል እዮም ኣብቲ ዝኸድዎ ቤት ትምህርቲ ከሸግሩ ክእሉ ወይ ክሽገሩ ክእሉ እዮም ንብል ኣለኹ ስለዚ እቲ ኩሉ ዝግባኣና እዚ ይሓይሽ ንዕኦም እዚ ይግብኦም ወይ ከዓ እዚ ከመሓይሾም ይኽእል እዩ እዚ ከዓ ከምዚ ኢሎም ዝበልዎስ ክንገብሩ ኣለና
ብዙሕ ግዜ ልክዕ ከምቶም ከምኡ ኣውቲዝም ዘይብሎም ደቅና ጌርና ትሪት ንገብሮም ንዓቶም ከዓ ትሪት ክንገብሮም ኣለና ብስነ ስርዓት ዘለዎም ብቕዓት ድማ ክንሪኦ ኣለና እቲ ኩሉ ኣክቲቪቲታት ዝግበር ድማ ንዕኦምን ይምልከቶም እዩ ምክንያቱ ንዕኦም ዝመስሉ ቆልዑትን ኣብ ንዕኦም ዝመስል ቦታን ክነጥፉ ስለ ዝኽእሉ ኣብቲ ዝኾነ ነጥፈታት ድማኒ ንድሕሪት ክንብል የብልናን እሱ ንክትገብር እውን ሓገዛት ይግበረልካ እዩ ይብላ ኣለኹ ብዛ ዓዲ ይግበረልካ እዩ ግን ሚእቲ ካብ ሚእቲ ይኮንኩን ከም ዝግበር ይፈልጥ ነይረ ግን ኩሉ ግዜ ሕጊ ስለ ዝቀያየር ማለት እዩ ስለዚ እቲ ጠባያቶም ንሕና በቲ ዝርድኦም ንዓኣቶም ጠባያቶም ከመሓይሹ ሩቲን ክገብሩ ምስ ካልእ ሰብ ክላገቡ ክንገብሮም ንህና ሓላፍነት እዩ እየ ክምፀኒሕ እጂ ወስኺ ድማ ያ ብጣዕሚ ፅቡቅ ኢልክዮ ሰኒ ሓፍተይ ዋላ ሓንቲ ዝጎድል የብሉን ብክእለትኪ ገለመለ ብጣዕሚ እየ ዘድንቐኪ ሰኒየ ያ በቃ መብዛሕትኡ እኳ ኢልክዮ እንዲኺ ግን ካብቲ በቀዳማይ ተዛረብናዮ ማለት እዩ መጀመርታ ሕጂ እውን ደጋጊመ ክዛረቦ ዝደሊ ዩቱብ ናተይ ሰኑ እያ ትብል ሰኑ እያ ኣይተሓዘለይ ሮዳስ እዋ It's okay. أنا بتابعلي أنا روداسي بحال ناي دكتور أم medical diagnosis ويكا after ناي medical aspect ويكا after ناتو genetically بمنتاي متس السو ناتي أفلوت ويكونن أنا وين كجلت أكلني أنا زتمهاركوا نحادة سب أكل سنكلنا زخونا عينة أكل سنكلنا كاب بيت ديو ويكا كاب cognitive learning نبلو أزناي تمرتي ولا ناي behavioral أكل سنكلنا ديو ولا ناي زخونا أكل سنكلنا هالليو أب حبرة سب كم يجرو navigate يكبر كم يجرو مولو هيوتي نبر كم يجرو أب تمرت ديو أب جزا ديو أب سراح ديو أب relationship ديو أب social skills أب كله كم يجرو عودي خون أب life goalو كم يجرو life goal أوتيو كم يجرو ينبر يتماهيرة مالتيو سلازي كال تايد بالكم لسايكلني سلازي كافت بقدامي جين مبزحت خنا ديتات أدحانت بحال قريت أتويا لو أب يوتيوب قليل كناني بزح جزء وسيدة سامي أيو كله يسمعكون جن انت حري إخنا أخوين كن زي ميت زمت أب حبش حبرة سب زي ناي معنا أوتيزم ناي معنا توت أجمي ويكاني أوتيزم كمزيو زلو ستريغما ويكا زلو زربا أدحانتكم ويلا أي قلت أتون استاذي بلت أتو كمان أقلالت أنا بزعبانا تي ستوري إز قلت بخم our story زبلو أنا نايقوالي ترحيو كم حدا تسبيكترم ويكا أتو أوتيزم كم حدا نوح جماديو إلى أقليت أتو سلازي كمان الساس بقلت أجيرا أبزوح فيديو تحتا نجيرا زلا نجر أنا ناتي قوالي ناتي أوتيزم زلوا قوالي ناتي ترحي سبيشالايز كبر أم ناتي قوالي ترحي experience زهب بخوم إيخ أساب اندع عدمكو كالوت ستوري زلوان كالوت دكم زلوام اندامت أخو ناتن experience ناتن story نخنقرا ناتن كميلان دياغنوز كمزو جبرا كميلان كمز فلتا كنتاي كتماهيرن كافتي experience الزخاني مسكال انتاي مهرنا أنا مالتي كله ات developmental delay ويكا intellectual disability نبلو بتعمل زتفل عليه كم حدا عابي جمد ويكا كم حدا عابي سيركل أو وشتو بتعمل بزح عينات different ملكع بتعمل بزح عينات different traits نبلو behavior ويكاني أكونا زكايدي سلازي حدا قلعة ويكا حدا developmental delay ويكا حدا autism زلو سب مسكال كم زلو سب زمساس البحر لو ولا حانتي completely زي مساس البحر خاء زي أخنا نتصرع لنا كلا ينقركا بتعمل بزح جزي بقدامي زي تحتة تحته ويكاز تحتة أنا أمبي بخمل الصوص لزي دلخو خافت زبالكوا تي developmental delay زبهال ويكا حدا قولعا زخونة أجم اللو تباهيلو
كنجرو زخيل كالي أبو قلعهم زلوا سبعي كونن وكالي أو أنا يكون ويسمي كونن دكتوري مخنياتو حدا قلعة تملكتات ناي autism ويك ملكتات ناي ADD ولا ADHD بتعمل بزحات behavior combine مس جبرة diagnose جبر مبر حنت نجار سلزلات ويك كلتا نجار سلزلوا حجي توكيرو زيت امتكا حاديلنا مالتيو كافت تايبال ويكا obsessive زخونه بحنت وحط رح بتدقاقامي متوات ازي اين كلتا هاليو تعمي نورمال كبلا يدلني نورمال قلع like typical قلعة typical يزبال typical قلعة كخوني خيليو سلازي كلتا نجار سلازلو ويكا سلستا نجار سلازلو ويكا حادا نجار سلازلو حادا قلعة diagnose كجبر اي كيلنيو diagnose كجبر زخيل نايزي بمولو السيركل زبالكو نايتي سبيكترم زبال ويكا نايتي developmental delay intellectual delay نبلو نايت بمولو السيركل I wish بفيديو غيرة تزاريكن ناي بمولو كابو بزوحات كومباين زقبرو مخاني عبد أنكار زخونة ات مخوانو بعلوسي تنكر خونا لو ت behavior diagnose نخجبر زخا ب professional هي diagnose كجبر مالتيو نحنا جن أننسونن awareness كنجبروز دلهو وي أنا كمروداس نحبرته سبي نناتي كمهروز دلهو نجار نحنا كمجرنا early intervene نجبر زخا كمجرنا بأجو نفلتو كمجرنا نحادا قول عنا ودنا ويقولنا كمجرنا بأجو فليتنا انتاي كنجبر انتاي علو أب كبابينا كمجرنا نفلتو زيوت مستفلت أخاني انتاي عينت حاجز يدليو بتعمل بزو حاجز يوزلو سلازي نت حاجز حجي إذا كمنتاي جمر مالتيو حدا قلعة intervention نخوقون مجمرتا نت ناب professional وسيد كا نت زلو condition نت زلو syndrome كمجرو adjust يقبر يفلت مالتيو بدحريو السو مستفلته انتاي عينت behavior انت عينت challenging زخونه behavior علو مالتي انت عينت ناي ባህርያት እንዲዝባል ናይ ባህርያት ድሕርና ኣለዎ ይፍለጥ ብድሕሪኡ ኮሚኒኬሽኑ ኣብ ዘረብኡ ከመዩ ኮፒንግ ስኪሉ ከመዩ ከመገሩ ምስቲ ዘለዎ ታይድባል ይነብር ምስቲ ዘለዎ ኮንዲሽን ከመገሩ ይነብር ፕላን ተውፅእ ብድሕሪኡ እቲ ምስካልኦት ከምዚ ፕሌይንግ ስኪልስ ዝበሃል ኣሎ ናይ ፀወታ ናይ ሶሻል ስኪልስ ብድሕሪኡ ናይ ሪሌሽንሽፕ ድዩ ናይ ፍሬንድሽፕ ድዩ ናይ ኣብ ሕብረተሰብ ከመገሩ ናቪጌት ከም ዝገብር ፕላን ተውፅእ ስለዚ እዚ እንታይ ይምህረና ማለት እዩ ኩላቶም ቆልዑት ብጣዕሚ ዘዝተፈላለዩ ስለ ዝኾኑ ኩላቶም ከምኡ እንታይ ይበሃል ዘለዎም ቆልዑት ብጣዕሚ ስለ ዝተፈላለዩ ስለ ዝኾኑ ንሓደ ሰብ ሓንቲ ፕላን እያ ትወፀሉ ከምዚ ንዓነ ንህወተይ ሮዳስ ንኽነብር ናተይ እቅድ ኣውፅአ ናተይ ፕላን ዝገብር ምስ ፕሮፌሽናል ከዓ ምስ ሕጂ ኸማይ እንድሕር ኣነ ብዝዓዲ እንድሕር ሃሊቱ ቆልዓ ኣነ ምስ ሓደ ሰብ ተራኺበ ንዕኡ ፕላን የውፀሉ ፐርሰን ሴንተር ፕላን ይበሃል ማለት እዩ كأوزي هتسان اندحر كوينو عب تمرت خمي انت عينت روتين يوتس بيهيفيرو اتنيعه انت يدليو إلى مس عب سيركلو سابورت جروبز بحالالو نايت حدا قول عنخ عب زدليو ولا دلو حدا سابورت جروب يوم ساتهم ناتشورال بيرنتس يبحال بدحريقو تمرت بيت علو وي دي كير بدحريقو دوكاتر علو بدحريقو social workers علو occupational therapist علو مزيهم بمولهم أخيبا أكايدة plan يوتسألو مالتي إذن نخجبر جن early intervention يدليني سلازس I don't know اندحرت بقيرة قاليت أيه خوينا يا ما تبغيرك قاليت كيلا حجي سيوتي تبغيرك قاليت كيلا هو نسيو خاتي تنتاي بحال مالتي تحجي جنا بزن زاربو لمثالي اندحر انا بقدام اي زحلفه غزي انتاي لاينا كم زي تي ناتهم قاليهم زغبرو قالي رؤسهم يهارمو قال حج انتاي كون تسب دحريتي مصمو ندخل سنتنس كي تزاربه كي سمع كله نتي اجاف طرحاي حج حجي تي دحري دحرنا ندحر مصينا كلكم سمعوكم كيلالنا
اتخال أي نجار دماني كم زبالته تي أبزي كم زدو يخون إلكا زودة نجار يكونن أي ودة أنا يجين اتقند على ما بزن تايو نتوم كم قالكم زتبهلون من الباش دمان زت أران دحرالوا نمحبار نمالتي تي اتخالو خاني اتساخ تقبرز جباكا نمجبار نمدققاف مورال نمهاب مالتي امبر ولا حد دكتور كمان أيكونن نتي دياغنوسيس هو مچم بزح بروسس يزلو بزح بعلهم تفلطو يخنتكم زلوهم بزح بروسس يزلو سلازي اندحر ودخهم زي يقبر كوينو اتخالو قلعهم زي يقبر مالت أيكونن حنسا زحالف غزي سنن اشتو كستاي حزا خمزي جاف حزا قاليهم ايزاروبنيوم بامبر نتقوميوم قاليهم يزاروبيوم ትምርቱን ክኸዱ ይኽእሉ እዮም ሕጂ ዝተፈላለየ ነገራት እዩ ዘሎ ዝተፈላለየ ነገራት ስለ ዘሎ ከምቲ ቃል በቃል ኣይኮናን ኩን ትርጉሞ ዘለና ማለት እዩ እቲ ካልእ ከዓ ነቲ ካልእ ሰብ ጌጋ ርድኢት ዘለዎ ንምሳሌ እዚኣ ናይ ድሓነት ኣነ እውን ገሪምኒ ነይሩ ናይ መዓና ጥውያ ኢላ ገለ ምስ በላ ገሪምኒ ሕጂ እንታይ ፀገም ኣለና ነቲ ክንሪኦ ክንሰምዖ ንደሊ ነገር ጥራሕ ንሰምዕ ነቲ ኩሉ ኣይንሰምዖን ኢና ምክንያቱ ከምኡ ክትብል ኣይትኽእልን እያ autism መስኒ ብዙሕ ካልእ እውን ኣሎ ዞም ኣስፓርገስ እንታይ ዝበሃሉ እሱን ድሞ ተታይባልሲ ሕጂ ምሻሎ ብሊሕር ምድሃልሲ እመኒ ትእመኒ ሰኑ ሓፍተይ ሽዑ መዓልትስ ወላ ደቂ መሳርሕተይ ገለብ ደዊለስ ላይክ I don't know እንታይ ጌጋ ድየ ተዛሪበይለስ ወላ ነተ እንታይ ባህሊ ይገብረካ ባዕልኻ ሲ ኣብ ሰብ ክድህለካ ከሎ ወላ እቲ ትፈልጦ ሓደ ክድመር ሓደ ክልተ ምዃኑ እንዳፈለጥካዮ ሲ ሰብ እንድሕር ገለገለ ኢሉካስ ኣነ ዲታ ይድበሃል ኮይነት ኖ ክትደሃሊ ደይኮነስ ክትደሃሊ የብልክን ግን እንታይ እዩ እቲ ኩሉ ብምሉእ ቪድዮ ኣይበላን ኣነ እውን ቁርት ለይ ሪኣ ነይረ ትመፅእ ነይራ ኣብ ቲክቶክ ሕጂ እንታይ እዩ ከምኡ እንደ ኣነ ኢለ ሕጂ ንምሳሌ ኣነ እቲ ንዓይ ዘጋጥመኒ ንካልእ ሰብ ይጋጥሞ ገለ ማለት ኣይኮነ እቲ ንዓይ ዝርዳእኒ ሕጂ መብዛሕትኡ ግዜ እንታይ ፀግም ኣለና ንሕና ኣክንዲ እቲ ፕሮፌሽናል ዝብለና ሰሚዕና ወይ ድማ እቲ ዝመፅእ መልእኽቲ ንኩሉ ቪድዮ ሰሚዕና ኣክንዲ ሽዑ ነብል ነታ ተድልየና ጥራሕ ንሕዚ ሞጫፍ ሒዝና بخوم نخيل إزي تسفاس لزدل ولاد خون خيلي كل جزء قليل أرستي كونه نزي حجي ولاد كم زي ما مخني تاخد رخبول ياخد فتون كلها معلتي جن تاي قبل دل أنا كاب بمخنيتا أفتزلنا يوم وننبر اتناي بحاكم ونزارارو بلو اتزاد اللي حاجز كنقبر كندقاقف مالتيو سلازي إزي يرد أنيكم ولادي سكفتاتا سلازلو تعمك سمع رح سلازدل مالتيو جن كا أفلوتو يحتى ناي مستوم زوعلوهم قلعت استفالالي انزلو بتعمي كم حرج جف فارستي بتعمي جف فارستي بتعمي استفالالي طبايا زلوهم قلنا احنا انتاي كم حبرتسب نزيتات كم تابو رينا زي كونس كغاطم ስለዘሎ ብዙሓት ካ ስለዝሆና ከመይ ገረን ሞራል ይገብራ ተቀቢሎን ኦድማ ነቲ ዝግብኦም ነገር ትሪት ገረን እንታይ ይባሃል ገብራ ማለት ምስኦም ዘለወን ኣብ ርእሲኦም ዘለወን ኣረኣእያን እንታይ ከክሕግዝኦም ኣለዎን እንታይ ከክገብራ ኣለዎን እንታይ ከክሕገዝ ኣለዎን ማለት እዩ ካብ ኩሉ ኸዓኒ ኣዴታት ሕጂ ሰብ እዚ ኣብ ሕብረተሰብና እንድሕር ኣፍልጦ ክዕቢ ኮይኑ ወይ ከዓኒ እቲ ሰብ እንታይ ይበሃል እንድሕር ክኸብር ኮይኑ ካብ ኩሉ እቲ ከምኡ ዘለዎ ሰብ መፂኡ ክዛረብ ኣለዎ መጀመርታ ሕጂ ኣነ ብዝተምሃርኩ ኣድቮኬሲ ሕጂ ኣነ ንሓደ ቆልዓ በተለይ ከዓ ዓበይቲ ሒዘ ክኸይድ ከለኹ ዓበይቲ ሒዘ ክኸይድ ከለኹ ወላ ናብ ሕክምና ድዩ ወላ ናብ ትምህርቲ ድዩ ነቲ ሰብ እንዳረኣይዎ ንዓዮም ዝዛረቡኒ ሕጂ ኣነ ከዓ ንባዕሉ ዘይተሓቶ ከመይ ጌርካ ንዕኡሲ ዲስብሊቲ ስለዘለዎ ኣይዛረብን ይልካ ኣስቲም ጌርካ ወይ ከዓ ንዕኡ ስለዚ እዚ እንታይ እዩ እቲ ከምኡ ዘለዎ ወላዲ ወፂኡ ናቱ ታሪክ ክዛረብ ክኽእል ኣለዎ ሕጂ ንኣብነት ከምቲ ብቐዳማይ ሆሳና ዝገበረቶ ሆሳና ይመስለኒ ሽማ ነይራ ብዚ ካናዳ ትቕመጥ ዝበለህና ሕጂ ከምኣ ዝበላ ኣዴታት ወፅን ክዛረባ ከለዋ ናተን ታሪክ ክዛረባ ከለዋ ናተን ኤክስፒሪየንስ ክዛረባ ከለዋ ካብኡ እዚ እዩ ትዕቤት ዝፈጥር ሕጂ ግን እሰን በታናተይ ስቶሪ ከምዚኣ ንዓይ ሰሪሓትለይ ከምዚኣ ንዓይ ኮይናህኒ ክብላ ከለዋ ካልኦት ከምኡ ዘለዎም ፈቲኖም ክኾነሎም ይኽእል እዩ ፈቲኖም ዘይክኾነሎም ከዓ ይኽእል እዩ ስለዚ እቲ ኩሉ ግዜ ኣዌርነስ እንታይ ይበሃል ዝገብር ወላ ናይ ካልእ ኣዌርነስ ወላ ናይ ካልእ ኣድቮኬሲ ጓል ንመሰላ እንድሕር ጠጠው ክትብል ኮይና ጓል እያ ትዛረብ ወዲ ይኮነን ዝዛረብ እንድሕር ፀለምቲ ንመሰሎም ጠጠው ክብሉ ኮይኖም ፀለምቲ እዮም ዝዛረቡ people with disability እንድሕር ንመሰሎም ጠጠው ክብሉ ኮይኖም people with disability እዮም ዝዛረቡ ወይ ከዓ እቶም ቀዳሞት ናቶም natural supporters ዝበሃሉ እሳቶም እዮም ነቲ ዝዛረቡ ስለዚ
ኣዴታት ብዛዕባ ደቀን እንታይ ሰሪሑለን እንታይ ኮይኑለን ሕጂ ኣድሓን ሰሪእኽዮ ናታ እንታይ ይበሃል ብጣዕሚ ፅቡቅ ክንደይ ሰብ ለዊጣያ ክንደይ ሰብ ሓጊዛያ ግን እዚ ማለት ግን ኩላቶም ሓደ ማለት ኣይኮነን እቲ ምዝራብ ግን ክነተባብዕ ኣለና ኣይዊሽ ኣነ ናይ ባዕለይ ፕላትፎርም ከፊተ ከምኡ ኣቲዝም ዘለዎም ኣዲኦም ድዮም ወላ ባዕሎም ከመይ ገይሮም ትሪት ክግበሩ ከም ዝደልዩ ሕጂ ኣነ ምስ ኣድቮካሲ ግሩፕ ይሰርሕ ኣብ ትርፊ ግዜ ኣቢሊቲ ማኒቶባ ዝበሃል ኣሎ እንታይ ንገብር ሓደ ዲስብሊቲ ዘለዎ ሰብ ንመሰሉ ጠጠው ክብል ልክዕ ከም ካልእ ሕብረተሰብ ናይ human right ናይ civil right ናይ voting right ከም ዘለዎ ፈሊጡ ንመሰሉ ንኽጣበቕ accessibility ንኽህልዎ ኣብ ዝኾነ ቦታ ኸይዱ accommodation ንኽረክብ ንጣበቕ ከምኡ ይኸይድ እየ ማለት እዩ ሕጂ እሳቶም ከምኡ ዝበሉ ሰባት ወፂኦም ክዛረቡ ከለዉ ወይ ከዓ ኣዴታቶም ወይ ከዓ ኣቦታቶም ወይ ከዓ ኣሕዋቶም ክዛረቡ ከለዉ more awareness ይፈጥር ማለት እዩ ስለዚ እዚስ ክነተባብዕ ኣለና ኢለ እየ ዝሓስብ ከምኡ ዘለክን ኣዴታት ከምኡ ዘለኩም ኣቦታት ኣሕዋት ዲኹም ወፂኹም ናትኩም ታሪክ ንገሩ ንመን ከም ትሕግዙስ ኣይትፈልጡን ኢኹም ከምኡ ክትገብሩ ከለኩም ኪ ፖይንት ክንወስዶ ዘለና ግን ኩላቶም ሓደ ኣይኮኑን ኩላቶም ሓደ ክኾኑ ከዓ ኣይክእሉን እዮም እቲ መፀውዒ እዩ ሓደ እምበር ሓደ ይኮነን ሕጂ እቲ ሰብ ከዓ ክገብሮ ዘለዎ ከዓ እንታይ ኣሎ ምስለኪ ከምዚ ማለት ንደጋግም ኣለና ተዛረባ ናይ ግድን ከዓ ስለ ዝኾነት ማለት እያ ሕጂ ናይ መዓንጣ ሕማም እዩ ወይ ከምዚ ሕማም እዩ ከምዚ ካብቲ ስኻ ዝገበርካዮ ወይ ካብቲ ስኻ ዝርዳእካ ግን ጌጋታት እንድሕር ኣሎ ክትእረመሉ እዩ ዘለካ ምክንያቱ ንዓኻ ዝጠቕመካ ንካልእ ጠቕሞ ማለት ኣይኮነን ዝተፈላለየ ነገር እዩ ግና ከምኡ ኢልካ ነንሕድሕድካ ሓሳብ ክትወሃሃብ ከለካ ግን እቲ ዝበለፀ እዩ ማለት እዩ እቲ ንዓኻ ዝጠቕመካ ክጠቕሞ ክእል ዋላ እቲ ወፂኻ ትብዓት ጌርካ ምዝራብ ተቐቢልካያስ ትብዓት ጌርካ ምዝራብ ከማኒ ዓብ ነገር እዩ ምክንያቱ ቀንዲ እቲ ምቕባል እዩ ብዙሕ ወላዲ ዘይቅበሎ ኣሎ ብዙሕ ስለ ዘይቅበሎ ድማኒ ከምዚ ንዓኣቶም እቲ ዝግብኦም ኣይገብረሎም ማለት ኣይኮንኩም ግን ይርብሾ እዩ እቲ ከክፍኡ ምስ ማዕገለታት ይርብሾ እዩ ሕጂ ከምቲ ዝግባእ ኣብቲ ተማሂሮሞ ዝመፁ ወይ ከዓኒ እቲ ዝተባህለሎም ዝተገብረሎም ናይ ስእሊ ኮሚኒኬሽን መግበሪ ድዩ ወይ ገለ ድዩ ኣይግደሰሉን እዩ እቲ ዘሎ እቲ ዝግብኦም ንጥፈታት ክነጥፉ ከም ዘለዎም ምክንያቱ ንስኻ ኣይኮኖን ኣብ ገዛኻ ስኻ ወላዲ ኮንካ ገለስኒ ኣብ ስራሕ ከማን ምስ መሳርሕትኻ ስኻ ኢኻ ትጣበቐሎም መሰሎም ሕልው ክኸውን ብስነ ስርዓት ትሪት ክትገብሮም ማለት እዩ ስለዚ ነዚ ንክትገብር ግን መሰሎም ንክፈልጡ ንመሰሎም ንክጣበቑ ወይ ድማኒ እስኻ ከዓ ክትቅበሎ ኣለካ ማለት እዩ ክትፈልጦ ኣለካ ሕጂ ኩሉ ግዜ እቲ እስኻሲ ክትቅበሎ ተቐቢልካሲ ንኽምዕቡሉ ኢኻ ክትገብር ዘለካ ንኽሓውዩ ተኽእሎ የለን ግን ዳርጋ ኖርማል ሂወት ከሕልፉ ግን ኩሉ ነገር ክተብል ኣለካ ክትፅዕር ኣለካ ስኻ ማዕሪኻ ካብ ኩሉ ከዓ ትምትሕልላፍ ማለት እዩ ከምዚ ንዓይ ከምዚ ምስ ገበር ኩሉ ስሒሹ ገለመለ ከምዚ ምስ ኮነ ስሒሹ ገለመለ ኣብቲ ኣብ ሪያሊቲ ዘየለ ነገር ግን እንታይ ባል ክንገብር የብልናን ካብ ኩሉ ከዓኒ እንድሕር ዘይተረዳእኩም ከቢድ ስለ ዝኾነ ከምዚ ርዳእክ ክንግበራ እየ ድብል ኣነ ኩሉ ግዜ ከምዚ ርዳእክ ክንግበራ ምናልባሽ ካብ ዘይርድኢት ንዓኻ እንታይ ባል ክኾነካ ክእል እዩ ከምዚ ስለ ዘይርዳእካ እቲ ካልእ ከዓኒ ኩሉ ግዜ ማጮነት ገለ ይብል ሰብ ይግበር ከምኡ እንድሕር ንዑ ዘቕስኖ ኮይኑ ይግበር ማዕሪኡ ግን እቲ ኩሉ ንዕኡ ዝግብኦ ዝተባህለ እቲ ንኩል እዚ ነዝን ንዕኡ ዝጠቕሞ ከምዝን ገይሩ ኮሚኒኬሽን ክገብር ዝኽእል እዚ ነዝን ነጥፈታት የድልዮ ኣሎ እዚ ነዝን ቅድታት ተገይሩሉ ኣሎ በቲ ቅዲ ክንከይድ ኣለና ኢሉ ዝተገብረ ግን ክትንዕቆ ወይ ከዓ ብሸለልትነት ክትሪኦ ግን የብልካን ምክንያቱ ኣብ ርእሲ ወፅዓ ንነዊሕ ኢኻ ትውፅዖም ዘለካ ማለት እዩ ዓንቶ ይዛረብ ነይረን እንድሕር ደኣኒ ወፅዕካዮም ኣብ ከምኡ ኣብቲ ዝኸድዎ ነገራት እውን ኣብቲ ምስ ካልእ ሰብ ከም ዓንቶ ዝበልኮ ምስ ካልእ ሰብ ክራኸቡ ድዮም ዋላ ገሊኦም ትምህርቲ ክኸዲኦም ስራሕ ክኸዲኦም እቲ ኩሉ ሓደ ዓይነት እንድሕር ዘይኮይኑ ንዕኦም መሊሹ እዩ ዝርብሾም ሕጂ እቲ ሩቲን የድልዮም እዩ እቲ ዘድልየካ ኣብቲ ስኻ ከይድካ ትመሃር ልክ እቲ ንዓኻ ዝመውረኻ እቲ ንዓኻ ዝብሉኻ ከተተግብሮ ክትክእል ኣለካ ብዕቱብ ክትሕዞ ክትክእል ኣለካ ማዕረ ነቶም ከምኡ ዘይብሎም ደቅኻ ትገብሮ ንኽነፍዑ ንኽምዕብሉ ንዕኡ ድማ በቲ ዓቕሙ ንኽምዕብል ክትቅበሎን ከተተግብሮን ግዴታ ኣለካ ማለት እዩ ኩሉ ነገር ልክዕ ከምቶም ከምኡ ሲንድሮም ዘይብሎም ቆልዑት ክነጥፍዎ ዝኽእሉ ንጥፈታት ኣለዎ
ድሌታት ከዓ ኣለዎም ብዙሕ ነገር ኣለዎም ድሌታቶም ኣጽኒዕካ ነቲ ድሌታቶም ከተማልኣሎም ክትክእል ኣለካ ምክንያቱ ንመጻኢ ንኽጠቕሞም መታው ማለት እዩ መሰረታዊ ዝኾነ ትሕዝቶ መሰረታዊ ዝኾነ ኮሚኒኬሽን ክገብሩ ክኽእሉ ኣለዎም እንኮላይ ምስ ካልእ ሰብ ክላገቡ exactly ሕጂ ኣብዚኣ ንህድለት ሓፍትና ሄራን እንታይ ትብል ኣላ ኣብዛ ኣላ ሓፍተይ ምቕባል ኣብያቶ ሕጂ ምቕባል እንድሕር ኣብያቶ ሓፍትኺ እንታይ ትገብሪ መሲሉኪ መጀመርታ ተቐዳማይ ናይ ኢንተርቬንሽን እንታይ ይበሃል ማለት እዩ እቲ ቀዳማይ መጀመርታ ሓደ ቆልዓ ዲያግኖስ ምስ ተገበረ እቲ ዶክተር ዝሃቦ ዲያግኖሲስ ምጽናዕ ንኣብነት እንድሕር autism ኢሉ ዲያግኖስ ገይርዎ ዶክተር ወይ ከዓ ADD ወይ ከዓ ADHD ወይ ከዓ ዳውን ሲንድሮም ወይ ከዓ ዲቨሎፕመንታል ዲሌይ ኢንተሌክቹዋል ዲስብሊቲ ኮግኒቲቭ ብጣዕሚ ብዙሕ እዩ ዘሎ ምሽ ገይርዎ ሕጂ ንኣብነት ኤግዛምፕል ክህብ እየ ዳውን ሲንድሮም ወይ ከዓኒ ዳውን ሲንድሮም ንበል መጀመርታ ዳውን ሲንድሮም እዩ ተባሂሉ ኣሎ ዝቆልዓ ስለዚ እስኺ ከም ሓፍታ እንታይ ትገብሪ መጀመርታ ብዛዕባ ዳውን ሲንድሮም ፍልጠት ትረኽቢ እንታይ እዩ ዳውን ሲንድሮም ዳውን ሲንድሮም ዘለዎ ሰብ እንታይን ቢሄቪየር የርኢ እንታይ ከ ጌርና ክንሕግዞ ንኽእል ወይ ከዓኒ ክንዲ ምንታይ ዓመት እንታይ ይነብር ክንዲ ምንታይ ቻሌንጅ ኣለዎ ክንዲ ምንታይ እዚ መጀመርታ ተጽንዒ እስኺ ናውሌጅ ረኺብ ክለኺ በዚ ማለት እዩ ብጣዕሚ ብዙሕ ቋንቋታት ዝተተርጎመ ኣሎ እዩ ኣብ ጉግል ዳውን ሲንድሮም ጥራሕ ኢልክ ተእቲኺ ወላ በቲ ዘለኽዮ ድዩ ወላ ብታይ ይድበሃል ድዩ በምሓርኛ ከይተረፈ ብጣዕሚ ብዙሕ ኣብ ዩቱባት ኣነ ብኸምኡ እየ ዝሓዝን ብዛዕባ ናይ ትግርኛ ሕብረተሰብ ምክንያቱ ኣብ ትግርኛ ሕብረተሰብ ዝኾነ ነገር ክትምህር ከለኻ ሰብ ይድህለካ ትገድፎ በምሓርኛ ግን ብጣዕሚ ብዙሕ ሪሶርስ እዩ ዘሎ ተረዲእኪ ሕጂ ኣነ ባዕለይ ብዛዕባ ናይ ቆልዑት ናይ ኒውትሪሽን ድዩ ወላ ናይ ከምዚ ድዩ ስለ ዝተምሃር ኩሉ ክምህር ይደልምሽ ግን ካልእ ሰብ ከምኡ ፈቲኑ ተጸሪፉ ገለ ኣትስኽዳ ከምዚ እንዲኻ ኣትስኽ ናብ ናይ ፐርሰናል ከኣትዉ ከለዉ ትገድፎ ሕጂ ግን ኣብዛ ከቋርፀኪ ያቱ እዮም ዋላ ከምዚ ንዓዩ ንሕጂኹም ኣንፀርፉን ኣለዉ ግን ኣነ ንዓይ ዘገድሰኒ እቶም ዝፀርፉን ዘይኮኑ እቲ ኣነ ንሓደ ሰብ እንድሕር ከረዲእ ጀሚረን ሓደ ሰብ እንድሕር ኣረዲእ እዩ ተረዲእንን እዩ ንዓይ ዘገድሰኒ ምክንያቱ እቲ ፀርፊ ካብ ዘየፍልጦ እዩ እቲ ፀርፊ እቲ ሰብ ኣብኡ ስለዘየለ እዩ ስለዚ ነቶም ዝፃረፉ ይኮና ክንርኢ ዘለና ዋላ እቶም ዝፃረፉ ይብዝሑ እቲ ሓደ ክልተ ክትብል ከለኻ ክትሕግዝ ከለኻ ክርዳእካ ከሎ ድሕሪ ግዜ ክርድኦም እዩ ስለዚ ስኒ ኣብ ተፀሪፈልክሞ ክትስንብድ የብልክን ድሓር ንስኺ ዝኣመን ኩሉ ነገር እዩ ፋንታሲ ኮንካ ፋንታሲ ትዛረብ እንድሕር ኮንካ ዘይኮነ ትዛረብ እንድሕር ኮንካ ኣፍልጦ ዘይብልካ ትወፅእ እንድሕር ኮንካ ጥራሕኻ ክትድሃር ክትስንብድ ዘለካ ተማሂር ኩሉ ፈሊጥክ የለኺ እቲ ሰብ ድማ ነናቱ ርድኢት ኣለዎ ስለዚ እቲ ዝመፀክ ግብረ መልሲ ንክልቲኡ ክትቅበልዮ እዩ ዘለክ እምበር ብኸምኡ ክትድሕር የብልክን ምክንያቱ ስኻትክን ንኣሽቱ ይኹን ተማሂርክን እንድሕር ክትዘለክን ንኻልእ ሰብ ግዜ ሰዊእክን ክትባት ተዘይክኢልክን እቲ ነንእሽተይ ክቕየር ዝደሊ እቲ ነንእሽተይ ተረዲእዎ ተቐቢልዎ ክኸይ ዝደሊ ሰብ ይውፃእ ኣሎ ስለዚ ነቲ ዝበዝሐ ክንርኢ ኣለና ኣብኣ ከለኹ ክምልአላኒ ሄራን ሓፍተይ ብድሕሪኡ ድሕሪት ኣፍልጦም ምርካብና ብዛዕባ እቲ ዳያግኖሲስ ኣፍልጦም ምስ ምረኸብና ምስቲ ሰብ ዘለዎ ግዜ ምሕላፍ እዚ ከዓኒ ምክንያቱ ወላ ሕጂ ንኣብነት ዳውን ሲንድሮም ይኹን እምበር ኣብ ዳውን ሲንድሮም ዋላ ብጣዕሚ ብዙሕ ዲፈረንት ቢሄቪየርን ዲፈረንት ትሬትስን ዲፈረንት ድሌትን ዲፈረንት ኒድን እዩ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ምስቲ ሰብ እዚ ዋን ኦን ዋን ታይም ኣሕሊፍካ ሓደ ንሓደ ግዜ ኣሕሊፍካ ባህሪኡ ምጽናዕ ነቲ ሰብ ማለት እዩ ሕጂ ስኺ ተኽኢልኪ ንሓፍትኺ ኣነ ቤቢሲት ክገብረልኪ ኢልኪ ምስቲ ቆልዓ እንታይ ይደሊ እንታይ ይፈቱ እንታይ ከለርስ እንታይ ምግቢ እንታይ እዚ ኢንተረስት ምሳኺ ግዜ ጥፊእኪ ተሕልፍሉ ብድሕሪኡ ግዜ ሕሊፍክ ምሰበልኪ ነቲ ቆልዓ ከም ቲፒካል ቆልዓ ኖርማል ምባል ኣይፈቱኒ ከም ቲፒካል ቆልዓ ትሪት ትገብርዮ ማለት እዩ ክትረኽብዮ ከለኽ ድዩ እዚ ውይ ናይ ሓዘን ምልክታት እዚ ፒቲ ምርኣይ እዚ ትገድፊ ከም ስነ ስርዓት ከም ኩሉ ሰብ ትሪት ትገብርዮ ብድሕሪኡ ነቲ ቆልዓ ፍሪኩዌንት ዝኾነ ፊድባክ እንዳሃብካ ክትምህሮ ከለኻ እስኻ እንድሕር ተቐቢልካዮ እስኻ ትሪት እንድሕር ጌርካዮ እስኻ እንድሕር ኣቢልካዮ ትሰብ ዝርኢካ ካባኻ እዩ ዝመሃር ካባኻ ሕጂ ሓፍትኺ ከዓኒ ከምኡ እንዳኾነ ምስ ረኣየት she's gonna change ከምኡ ምዃናስ ኣይተርፋን እዩ ምቕባላስ ኣይተርፋን እዩ
ስለዚህ ከምኡ እንዳገበርካ ተኣብ ከባቢ ክዘሎ ኣብ እንድሕር ካናዳ ሃሊኺ እንታይ ሓገዝ ኣሎ እንታይ ግሩፕ ኣሎ ኣብቲ ከባቢኺ ብወላ ብኦንላይን ዲ ብፌስቡክ ዲ ወላ ብኢንስታግራም ዲ ወላ ብገለ ድዩ እንታይ ዓይነት ግሩፕ ኣሎ ሕጂ ናፍቲ ግሩፕ ዘለዎም ናይ ዳውን ሲንድሮም ቻይልድ ፕሌይ ኣሎ ናብ ፓርክ ዝራኸብሉ ኣለው ምስ ኣኒማል ኮኔክት ዝገብርሉ መዓልቲ ኣሎ ሕጂ ብዚ ማለት እዩ ወይ ከዓ ናይ በይኖም ውድድር ኣለዎም ናይ በይኖም ስፖርት ኢቨንት ኣለዎም ናብኡ ሒዝክዮ ትኸድስኺ ካብኡ ኣብ ደገ ኸመይ ኢንተራክት ይገብር ኣብ ደገ ኸመይ ይብል ተንካልኦት ኣዴታት ብዛዕባኡ እንታይ ይብላ ከምኡ ዘለወን እዚ ምሰበልኪ ሓፍትኺ እውን ክትቀበሎስ ኣይተርፋን እዩ ማለት እዩ ተገዲስኪ መልስለይ ሰኑ ኢልካ ኣይረኣኽዎን ብዛዕባ እቲ ምግቢ ድማ ቆርብ ተዛሪበ ነይረ እቲ ምግብታት ንጥንቀቐሎም ሲ ብዙሕ ነገር ስለሶም ዘይገልጡ ብዙሕ ነገር ከዓ ክገብር ስለ ዝኽእል ምግቢ ደኣ እምበር ምግቢ ስለ ዝቀየርናሎም ሲ ካብኡ ይወፁ ማለት ኣይኮነን ኢልዮም ነይረ ዓምደ ንስኺ ድማ ቁርብ ተገሊፅኪ ኣብ ርእሲኡ እንታይ ይበሃል ማለት እንታይ ኢለ ነይረ ኣነ ግልትን ዝገለመለ ገለ ካብ ርግኣት ዘይምህላው ከድሕን ይኽእል እዩ እቲ ርግኣት ገለ ከዓ እቲ ምግቢ ዘይኮነሲ ኣብቲ መንፋሕቲ እንድሕር ገብረሎም ኮይኑ ዘይሰማምዖም እንድሕር መሲሉካ ሕጂ ነቲ ምግቢ ትቀያየሩ ከምኡ እዩ እቲ ካልእ ነገር ድማ ንጥዕንኦም ማለት እዩ ጥዕንኦም ከዓ ክንሕልወሎም ክንክእል ኣለና ከይረጉዱ ዘይግቡእ ኣመጋግባ ከይለምዱ ማተወሳኺ ሕማማት ከየጋጥሞም ሽኮር ሕማም ከጋጥሞም ክእል ብዙሕ ነገር ከጋጥም ስለዝኽእል ኣለሊና እቲ ዝግብኦም ምግቢ የሓይሽ ዝብልናዮ ክንገብር ኣለና ፀባውን ከምኡ ግን እቲ ከምኡ መግበሪና ነቲ ሲንድሮም የጥፍኦ ማለት ኣይኮነን ሕጂ ኣብኣ ሃኒ ጥቡቅ ጌርክ ግለፅሎም ተወሳኺ እወ ሕጂ እዚ እውን ናይ በዓል ክኢላ እንታይ ይበሃል እንድዩ ምክንያቱ ካብ ኦቲዝም ወላ ንኣብነት እንድሕር ኣንቢብኩም ወይ ከዓ እንታይ ይበሃል እንድሕር ኣንቢብኩም ገሊኦም ሪሰርች ወላ ኣድሓነት እውን ፅቡቅ ጌራ ኣብ ዩቱብ ገሊፃቶላ ገሊኦም ሪሰርቸራት ወይ ከዓ ገሊኦም ዶካተር ኣውቲዝም ምስ በርዝ ዲፌክት ዝተሓሓዝ ወይ ከዓ ድሕሪ ምውላዱ ብምሕራብ ጥንሲ ብኣልኮሆል ድዩ ወላ ኣብ ትራማ ዘጋጠመ ኣብ ምውላድ ስለ ዝተዓፈነ ወይ ስለ ዘበለ እቲ ኣውቲዝም ሲ እዚስ ብዶክተር ጥራሕ እዩ ክግለፅ ዝኽእል ምስኡ ምትሕሓዝ ይገብሩሉ እዮም ሕጂ ገሊኦም ኣውቲዝም ምስ ጋት ሄልዝ ወይ ከዓ ምስ ናይ ከብዲ ምስ ናይ ከምቲ ናይ ማዕናጡ ንብሎ ናይ ከምኡ ምትሕሓዝ ክገብሩሉ ይኽእሉ እዮም ግን እዚ እቲ ናቱ ኦቲዝም ስለ ዝኾነ እዩ ተረዲእክኒ ናቱ ናይቲ ኦቲዝም ብከምኡ ብድሕር ምውላድካ ዝመፅእ ከምቲ ኣድሓነት እውን ዝበለቶ ጓላ ብቫክሲን ኢላ ሕጂ እዚ ኤቪደንስ ክትረኽበሉ ትኽእል ኤቪደንስ ዘይክትረኽበሉ ትኽእል ግን እዚ ናይ መን ስራሕ እዩ ናይ ዶክተር ስራሕ እዩ ስለዚ ኣነ ጥራሕ ክብል ዝኽእል ወድኽን ልክዕ ከምዚ ኩሎም ቆልዑት ኣነ ምግቢ ሂበኒ ወደይ ወይ ከዓ ንጓለይ ምግቢ ሂበ ዘይተሰማማዕ ምግቢ ይቆርፅ ዝተሰማማዕ ምግቢ ይህብ ናይ ኣለርጂክ ናይ ፀባ ኣለርጂክ ክህልዋ ይኽእል ናይ ኩሉ ናይ ዝኾነ ወላ ናይ ፒናት ድዩ ወላ ናይ ሎዝ ድዩ ናይ ዝኾነ ምሽ ኣለርጂክ ክህልዎም ይኽእል ኩሎም ቆልዑት ንህቦም እሞ ንፍትኖም እሞ ንገድፎ ከምኡ እቲ ናቱ ናይቲ ቆልዓ ዲያግኖስካስ ይፍለ እዩ ኣውቲዝም ኮይኑ ምስ ላይት ወይ ከዓ ምስ ድምፂ ዝሰማማዕ ኣሎ ስለዚ እቲ ድምፂ ትቆርፅ ኣውቲዝም ኮይኑ ምስ ጋት ሄልዝ ወይ ከዓ ምስ ካልእ ወላ ናን ቨርባል ኮይኖም ሲ ሕጂ ኤቪደንስ ቤንስ ዘይተረኸቦ ኢላ ዘረድአቶሳ ዝረኣኽዎ ወይ ከዓ ካልእ ዶክተር ኣሎ ኤቪደንስ ቤዝ ዘይኮነ ብናይ መልሓሶም ዝፅግንሎም ከማን ኦቲዝም ዘለዎም ሰባት መልሓሶም ዘይዛረቡ ብዝኾነ ኢኩፕመንት ፈጢሩ ዘሎ ሕጂ ዶክተር ቹዲ ገለ ዝፈጠሮ እቲኦም ዝተዛረቡ ኦቲዝም ዘለዎም ሰባት ኣለዉ እዮም ግን እዚ ኩሉ ሲ ምስ ፕሮፌሽናል ሰብ ምስ ሳይንቲስት ምስ ዶክተር ምስ ሳይካያትሪስት ጥራሕ ኢኻ ክተብሎ ትኽእል እስኺ ከመደግን ክትርእዮ ከለኻ ሓደ ቆልዓ ፀባ ሂብክዮ እንድሕር ዓወፅወፅ ዝብል ኮይኑ እንድሕር ቢሄቪየሩ ዝቕየር ኮይኑ ወይ ከዓ ልቺ ክትውልዑ ከለኺ ከምኡ ዝገብርቲ ኮይኑ ፈሊጥክያ ስለ ዘለኺ ነቲ በዓል ዶክተር ትነግሪዮ ኣለኺ ካብኡ ተፈቲኑ ኣብ ቆርበቱ ተራእዩ ተኣለርጂክ ድዩ ወላቲ እንታይ ይበሃል ኣብ እንታይ ተራእዩ ከረጋግፁ ይኽእሉ ማለት እዩ ያ ግን እዚ ሕጂ ሓንሳብ ግሉትን ኣለርጊ እዚ ግሉትን ድሕር ዘይሰማምዖም ኮይኑ ኣብ ደሙን ሓንሳብ ኣይረአን እዩ ግን እቲ ስቱት ቆልዓ ዝገብሮ ነገራት ክትርኢ ትኽእል ኢኻ
منفعتي يقبروا له نحر كوينو وصات يقبروا له نحر كوينو اتزبلع كاي فتفتنو لك باستا ود باستا تبلعو تومتومو قال كل شيء بعلها تبلو تخيليها حجي نايت أبا تأجم يقولون كرأة يخيلي نايت أبا لاكتوس انتولرانس على ودي يقولون بمرمرة رأي تقلتن على رجيجن حسب بزح زي كير خيلي سلازي كير سلازي خيل نسو داي بالك تقبر تخيليها بعلها فتفتنو تخيليها جن اتخلو كتبلو زلكا نسخافت سيستم مسات خاجن اتخلو نجار كل جزء ما كتتالا سلازلهم عرفت تسخات دستو على كلو نجار تايبال تقبرو مالتي كتنجر علىك اتقاليو نجار كاني بعلها خمس زبلو تبرهان ديو عقرقر ديو ما بزح نجاري زلو صبي بوتا زي فوتولو عقرقر زي فوتولو دكان مخاد زي فوتولو بزح نجار حجي كمدة بعلها كاني تايبال تقبرو له دعرخايو تخيد نجار عنه كم زي مقداد ويك أشياء المبال زي كونسني نسخان بوزح نجار كتقبر تخيلي مالتي بعلها متان أفتر تي سيندروم زي كون كاتت فوق زلها صنعاتهم رجعت كم زي سمعهم تقبر لها تي نعوم زربشهم نجار تدفع له مالها مالتي سلازي إزيتاتون ناتك حالة في النتيجون مالتي كلها معلتي لك كمتي سيندروم زي بقول قلعة تريت تقبرو لك كتل اليوم قال لك كتل اليوم قال لك أنا بحكي أنتي يوم زفوتو أنتي يوم زفوتو أنتي كدسبلوم قال ملك أختل لك هلو معلتي سنو تردني ناي اتناي معنا تازبلنا يو انتاي لا نير حانتي زي سيندروم سي ناي معنا طحماميو إلاتو سلازي نحنا انتاي نبلا لنا ناي معنا طحمام ايكونن جين ات مغبتات قياير كالو اند حرته محايشو يمحايشو منالباس معنا طحم مخون وي توص قرصات يغبرلو حجي كغلطو سلازي كلو جن اتزغبرو انتاي زبال تزغبرو اكشنات نعوري اخا كساك تبت تخيل مغبتات دما نبوزح ነገር زي ግሉተን ይጠቀም ንገሊው ሰብስ ይድሊ ይባሓጽሩ ግሉተን ክበለ ሕጂኹም ኢናይል ናምበር ናይ ማዓና ጥሕማሚ ገለ አይብልና ግን ብዙሕ ነገር ብምግቢ ክመሓይ ዝኽእል ነገራት አሎ ብፍላይ ጸባ ዘይሳምዑም አለው ፊኖ ዘይሳምዑም አለው ኢና ክንብል ጸኒሕና በሪሃ አልካትኩም ተስፋ ንገብር ግን ናይ ማዓና ጥሕማም ገለ ግን አይኮነን كان كسعبو زخل نجارات أبرق سيدو نكم زنحنا سلزي زاربو توسخ نجارات نغير قات أموميها مقبوم بس نسرعت مقبوم كل نجار كأن تيبات قبرنا مالتي أب وخاك أنزاي دحنو مخنياتو بزح نجار يقاز قبرنا عسو بزح نجار تلاليوم يخا ولا أيكون عنده أبجزها جلسني ولا أبصرح كمان سلدي زاربو حسب بتعمي جسمعك جين كم محير مسأتهم مغرب كم محير مفلاتهم جلجل تيسخا كتلاليوم تخلي خان طير أنزو مالو طير بشو مالو ولا حد يزرب شو نجار يربش يوم تين دعابهم مسكرون نقالي كل ما يكون كنت زلخو قالي تأبايا مدا تغير خيد خيلي كل جزين دعابا خافت كيد كلها لك اعتي خالق ولا عسيندروم زي ولون داتا آير زخيد استاتو موزق آير ونقرالو بزح نقرالو زق آيرو سلازي نسخان دازنع كايم كتكيد عليك مستعد ميوم مستجزي أمس زق آير نقرالو ننشين دار أخايو دالا لخايو إخاخت خيد لك مالتي أيكونوا عندهم مسني ولا زاربوا كماني تم زاربوا نيش ريد زاربوا تمسلمت كايو زيادة مسكرب كايم تزبنوا حد سمتيو أيردوني حد سمتي يردوني نسخة جنبوز حسلا زل خمسهم تردؤميها سلازي بزح نجار له كتل اليوم علىك بزح نجار كأني تطبق نجار هاي كنتخوز النجار كأني علوهم سلازي سيبح تيرو تخواس أوز جبوا نجار بتناتهم عامن أفتناتهم بطاطاتهم كنواسع كنكيل لنا سيندروم سلازي لوهم سي سئلنا بشلتنا كنريو يبلنا تخالق أنا حفرة جلك سمعنا يبلون كل جزء انت ايبهالي كمزي اتي نحنا برأي فتاري كلنا حدا عينتينا اتي نحنا زقات منا نجر كابتي تفطراو نجري حجن كلات كايكونا زقات مكا سلازي اتي اتحساسبا كغير كخلالو اتي حفرت اتي وضعا قال ملكا وضعا كوينو زسمعك كم حاتيات كوينو زسمعك قال كأنتت كخلالو قليل كاتا زي كونسني تمسجن الكان وتقولعا اتي زقبا كان نجر كم ولادي كتقبرو لو كتكلالك أبا خلنا أكمل الكسن حفتي سوري أريد أكمل
أبو خلخو بتاع عباي نتبلو مع أنت خزارة باي لازم تأخوا حدا قلعة developmental delay دي ولا زخونة عينت condition هالليو اندحر أديو وي أبو زحاب أديو وي أبو اندحر زي تقبلوه خوينهم أنا زت مهاركو dual diagnosis تبهلالو dual diagnosis مالت حدا قلعة ويكا حدا سب already مسؤول زتولد دي ولا دحر birth دي ولا دحر زخونة ديو حدا condition حيزو توليدو بدحري أجن حبرتسب بمنتاي تريتي قبرو حبرتسب كأنا خنبل كلنا توم ناي مجمرتا ناتشورال سابورتر زخونو كم أديو أبو أب تمرتبيت أب دكتور كمي تريد كم زقبر ريو بدحريو mental health قحزو يخليو حدا autism زلوا سب وي داون syndrome زلوا سب سلا زي الزارب ويكا non verbal سلا زغون ويكا حسابو كمت community ويكا كمت society خجلت أو زدلي أقل على سلا زي قلت بوشتو انت هاي كم زي سمعو زلو isolation نبلولو إذا بحتها ونت كسمعو يخيل عدي اندحر زي تقبلاتو حسابوا أبو اندحر زي تقبلوه حواتو اندحر بوليز قبروه خوينام عب تمرتبيت اندحر زي تقبلوه تزدالي يفور اندحر زي راكب كوينو mental health mental illness كحزو يخيل إذا خاا تايبلوه professionalات dual diagnosis يبلوه after زلوه condition عبرئسيو depression يفتر isolation يفتر stress يحوزو ناب schizophrenia درجة يخيد ناب severe depression كخوين يخيل ناب ناي bipolar كخون يخيل ناب ناي behavioral تساقم كمتسي يخيل مالتي وإذا خمن تايستل على كاب بهتانو جميرو كاب mistreatment كاب neglection نبلو إذن تايز بحال neglect مقبار ويكاني كاب abuse كاب تراما كاب bullying زتل على كال اي diagnosis يفتر مالتي حجي كال اي diagnosis نخي يفتر حدا قولعة كم عينة condition كم زلو فليتكا كاب early intervention كم تعنتو يزبلكوا فليتكا اتزقبقو حاجز اتزقبقو فقري اتزقبقو support اتزقبقو advocacy مها بتعمي أدلاي يو مالتي ኣብ ርእሲ ድማ ኩሉ ግዜ እንድሕር ዘይተቐቢልካዮ ኩሉ ግዜ ኣብቲ ኣኼባ ክትከይድ ከለኻ እቲ ዝብሉኻ ብንጹር ኣይትሰምዖን ኢኻ በፂሕካ ጥራሕ ኢኻ ትመጽእ ስለዚ ክልተ ወፃዓት ውፃዕ ኣለኻ ማለት እዩ ሕጂ መብዛሕትኡ ግዜ እቲ ከምዚ ሕጂ ክትብሎ ፀንሐት እንድሕር ዘይተቐቢልካዮ ብንጹሩ ንዓኻ ስለ ዘይርዳእካ ካብቲ ዘለዎ ይገድድ ማለት እዩ ስለዚ ንዓኣቶም ከማን ፍቕሪ የድልዮም እዩ ማለት እዩ ስምዒትካ የብሎምን ማለት ኣይኮነን يسمعون يكون زنقولوا زلنا تلوا قبرلهم يعتبر يقول تلوا قبرلهم فتوه من أي فتوه من يفلتيو ولا أيكون عند بناشلهم جلسي ولا مسحابة يخماني أبصراحة جله نعوم نايبه حق إز قد سلهم زي فتوهم سبن زي فتوهم سبن يفلتيو سلازي فلتو تنهنا حاليوت نايبه حق إيه تجد سنة هاللوه نخد قبله كبيدي جن كتقبله إذا لك بفلاي أفت أخيباتات كتكيد كلها ناتهم نجر كله نجر بزح نجر كله كخلوا ما بزحتوا إجزيز أجمع زمت أفت مجمرين دي بفلاي كأزي تتصبح عند حرس أني حكا دحنا له خندابل كخو هم تأكخلوا كبيدي جن كل جزء مس أملاك كاتسولت كيركا اتزبها لك كازلو بسنا سرعة برديئتن كردا أكامتان هدأت كحدرا كالو كل جزء تقولت كتجبر لك تخليت نجر دماني كم حاتياتن كم نسخة أملاك حما كم زفرد كان ويكأني سبعها خمس زارب زلو جيركا كسمعك كايبلو نفس متحاتك تقبري بالكان اتقانزا ردي جن بتبعت تزقبر نجر عند حرجيركا بس نسرعت كعابي خمس خيل نقبر لنا ده حركة كم حبرة تسب دماني نحنا نحبرتعنا نتزلنا عند حر تقبلنا يو تسبوا نعخا أي نتسلكاني حنساب كم يسمعي خمسي دولا قلة تنتسلو سمعنا قالنا نو كنتسألا بالكن نحنا عم حبرة تسب كل جزء كم ترينا دقة فينا هنقبر لهم زلنا مخنياتو قليل أيقونن كمتي لومود كأيقونن أكلو كستاي لومود أيقونن هاي شكرا أكلو لومود سلا زي يكونن جنا نحنا ولدي زكون يكون دقنا بتعياتهم راح يكون نكون فوتوم زلنا زي كل يخاف كتفوتهم زلك كل يخاف تقبلهم زلك سلازي نزيتا تبعت يدلنا كتبع لك أجوهم كم تجيك راح يخاف تسعرات خيل مغنياتو اتي زحلف جزيه مش مدهانيت قالن الزارب ليرنا مدهانيت كاين وصحون دحر دلينا
دحان زخون هيوت كحلفون دحر دلينا نهنا تقبلنت أقدسنت علوكم دحر دي تقبلنا يو نتسبون ساخد قبولون دحر زيري كاي نتسبون نعخا زيريكا ويكا نعخا كم زي تقبل كاي مسرعخا خقود أكاز دلي سلازي كل جزي نحبر تسب أي تودو لود أمبر نتنعخا زور دكا نجر كم حاتيات جيركا خطوز دي بالكان كاب كله ات اب حدا قنعه بقدام ما يون حنت قال تقلت نيرا بتعم زقاتم اديتات كم نمتا عينت تنصلوهم زبصحن ودن اندحر behavioral انت يدبحال هاليو نابدسب انت ايز ودخ السدي انت ايز زي تقطعيو كابت عبابيا تقم ازي أنا خمدمتن ولا دعاء قول عفوا مزبل أي هالوني كمدمتن كبروفيشنال متن عادة خويناس نودع حماق تدلي أنا رؤي فلكم سلازي بليز إذا عينتات حساسبة إذا عينت زربة كم زي تكبريو إذا زي تكبريو إتا عادة خوم أزلوا اندحر أنا كابخا opinion يدلي إلى تحتيتاتك ودي كم زي قبرالو مو انتاي تقبرالو إلى اندحر حتيتاتك صبو نلك الله تتفلت أو أكافلوا تزي كوينو جين نتا عادة كمي كمز السماع سلميتا خمي كمز السماع سلا زي تفلتو دحركم زي بلكم كوينو سلا زي تفلتو إذا سوق الكافكا بالذهابك opinion مهاب رئيتو مهاب صبغ أيقونا نخلو قلعود كنعبيو لنا خل أي نجر قلعة ولا أنا زعمنو مالتيو ولا جزا انت فرسه ولا انت بلاشوه ولا انت بلا يمهاري زلو رأسو جنا ديفلوب اي جبرك رأسو سي جنا صبق جيرو اي عبين سلازي انت ايز قبر زلو اكسبلور ايز قبر زلو ولا diagnose يحلوه ولا condition يحلوه ولا condition اي يحلوه قول عبنت عنت كلو ريقو فتينو خبلالو كعبلو سلازي حدا قول حانت عدى اب كبابي خن condition زلوكم زبالة autism ديو down syndrome ديو intellectual disability ديو زخوان عينت زلوا عدا كبابي خنن دحر حاليا please فليتكن awareness حاليكن كتحجز عايزلكن امبر ازي واي ما جلو زي تفتني واي سيطان كوايو واي كمزو كوايو عتعبابيا كوايو ازو كوايو ازي سي يترفنا please يترفنا بقى ات حبرتسب ناس يسلطن يمهار مخنياتو اتوم صعادو ولا توم كالوت نابز درجه بصحوهم زلو كلاتهم سوق ستزبلو نيرم كل اسمون كوميونتي هيستوري انا خمهار كلو ناي people with disability history كم تبقى قدامي ونقليصنا يعني حجون مليسه خدغمو مدن مفا كابولدوم منت إلهم كابولدوم منت إلهم ناب حدا كمزي مأكب تايبال جرام building مولو نابكم ويأتوهم نيرم كم دامن قالوا إذا حمومات حمومات قالوا يوم يلوم كاب سوسايتي خيب بلا شو يحبوا لهم بسنسلتي أسروهم نيرهم اندحر زنا خو صغيرهم سنهم يرقفوهم عوالد اندحر كوينا نخي ولدنا هكونهم يلصوهم بزح هيستوري أو محليفهم ولا تعادوا ما درجة خبات حسي سئلوا ما يكونوا سلازي نتات الزارة بعد ويكا نتي واتيو بزعبا زحبرتسب awareness زفلت زلو سب زوت زلو سب صوبا لسكسخي ويكا صاحب إيوسكي ما يجعلو سكفتني عاب إيتوبيا خمزلو عاب كلا خمزلو خمززمت كومو آي تبالو تقبيلكمو إزي كم فتورنا أملاخ لك كماي كماهم سب ود سب سلازخونة تقبيلنايو راح نحناسي سوسايتيز after سب كم زخونا لو إلناتينايو زفترنايو برأسنا ايديالو كابو ايديا سلازوات راح سب يكونن مالت يكونن ديليت علو مالت يكونن ديليت زي بلو مالت يكونن ويكا human rights زي بلو كم تانا عهم زلاتكم نفسي نعوون كما نفس سلازلاتو آخبيرنايو فليتنايو حاجزنايو إناخن كيد زلنا سلازي بجاخن كاب كله أديتات أنا هو اللي جزء أبز تيك تاك أدس لزخون كون نديتات راح يزارب نودات كزارب أي كإلني ود سلازي كونكو ويكا سلازي أديتات بتالي أديتات كم أزلوا أداء حرخيبكن كتتبع بعاء كتحب جزاء بزعبو تماهيركن إز سؤالو استيغما مبال مقداف مالتيو
please don't give warning message ما أنت مالتها يا بليز حطو زلكم سبات كتديو تخليهم no problem نبيننا رحمتان كين حطو يا حتى كبلو تخليهم يا حتى دحريك أخو لجزيت قبل زدلخو تي نسب معها أفتي مسكين زبلك بوتا أفت خدف أكاز البوتا أفتي تقبلنت زي بقولي كاتحاسبو بوتا وكتكيدي بالكان نسخون مخنياتو ناتك حلاف النتيو نسخة عشار نقبرهم زلكا مالتي كلها محلتي دحر تي أخالك بلا دليل اللي خدماني تي كم تزبلتو تمثلوا محلاو نتوم كلوا تقلعوا تحطوا مهان تاي دليل تاي زي دليل نعاتهم كأنا بسرعة فتحتهم زلكا نساتهم كمل سلكا كلن يوم بر أيردوا من مالت هيكونن سلزي بامبر كتير لهم ديخا بزخونة بوتاخدوا وفدهم ديخا زليهم نجر اندحر هاليو كم تخطوا تطعم يبل كان حساب طريقة خمس وطئت هو مجال ملا سلزي نعاتهم كتمهروا مالك مبزحتهم استمهروا وسمعوا يبزقوا سلزي كل جزء تتجبروا من قصاصات كتنجروا مالك حج خنبلعنا حج خنستينا حج دق خنكيدينا بعلاتهم زيتات اندحر تمهيرهم يجبريهم دق خوت دليهم جامعهم يحزو قالوا يحزو سلزي كل جزء نت ديليتاتهم ويكأن نت كوميونيكيشنز جبروت قبل ما تكهلونا خلالون إحنا هم كنقبلهم كإلالنا كم زي بشللت النت قلب كنا حلفوا يبلنا لك ما تيسي كم زي نقول زلنا إن دحرت ناس قوم مسيلوهم إن دحرت أبو تحزوم زي مسيلوهم سمعيتات هالوهم تسمعيتات دمان أكال نجار كده لهم سلازي خيل تزجب أنا وحسنات كنهوهم كإلا لنا نحنا كمان كولدي سانشاين تبل زلاسي أتون تبلا كلا سنو يا حفتي أوكي كأتوا ما يحجي أمم قصتي إلى زي تاخد أني حي كأتوا صام حلو قاعدة حن مسخون تاب باغبرو تاب أنا كو تاب ترجمون عدا أنني جن تاب جبرو تاب جبرو شكوينا تات فتو وين أنا بلاكم تاب جبرو لنا قاعدة حن مسخون قاعدة حنت أنا حكم سنو حياتي الناردوس أنا كا دعته الناردوس كحجزة أنا خا سبيشاليست نايزم سبيشال نيد كل عصاد هونكو زخانة سك حاجة استلوهم نبيت تمرت دملكت نجار أبيت تمرت دنتفانة أب هاي سكول سدمهر تمام عندما قريبات لي وعيلان 3 ساعات أب إسرائيل دلو سبات نسقع كلتا 280 سبات كنمهر وعيلنا تمالي بزعبنا سبيشال يتقلوا وعاوتي أبز كندا مسموتو انتاي حاجز نقبلو لما بتمرتي انتاي ماتريال اللو نوعهم كمي جينا بول اوت كي قبلنا بول ان جينا ناب كلاس نمهرهم معرت يوم كلهم تمهرهم خانم نمهرهم قلملة حابرتانو وعينات مال مسيحينوك فاينانشال ماتيو كاب كالغاري سو أنا كمان بوغانا يندي حسب حاجز دلو خوينو مس آتيزم ديو ADHD دلوم قول عديم ويكا فيدال الكحول سيندروم دلو قول عديم زخوانا ماتيو ويكا سيجر دلوم قول عديم زخوانا ماتيو دحر زخوانا حاجز دليم I'm more than happy to help زخوانا information دليم ناردوس حجزا خيلي يا أبو أبي ناردوس أمريكا زلاس فكا كندا لخي سلازي تحجز يدلسب كحجز يخليه كحت ناردوس كندا لغي اوكي كندا إذا كندا ديك ناردي أمريكا زبلك مسيلوني أوكي أبي بوتا لغي أنا مانيتوبا لخو مانيتوبا أنا فانكوفر لغي حبيبتي Nice. I mean, nice to meet you, Sunshine. واو راسي حجيت أخافك كنت أبو زوم يا بزوم جانا نات مال مسيانوك هادن زوم عدي مني كل جزء حج سبرين بريك صرنا خلت سوم عرفت لنا لما أنتي أوكي لت مالي جزء ملو ما أنتي نعم هي بيوم وعيلة كل حطهاتكم ملو سلام وعيلة دحتوني قلمله سو بتعمل حساب سوق ساعة كندي ستريس كم دلوير إيكا إسرائيل كوينم دوك كاب صبغير ما بلومني بيت مرتي أبزمت يوم كهم ريقات قلب تعم فرصة دلهم I was like حنسات كاميرا يعاد وقال كم زي emotional خون مشالك يسمع عني قال ملا even أنا بعلي أدي جن I just said before the lot to up to إسرائيل هون up to إثيوبيا ديو up to أوغندا up جبس قال كاب كلون يرام نات مالي جن تناتم هيسترخ تسمع كلها كم يتريد جورا ما بيت مرتين تقول وعاودتي قال ملا سي فرصة دلهم
أبز متينا كم أدخون بكندا بجاخ تحابرنا قليم دنيا مبزحتهم. جمع ترد أنا كنزي نخموت وزك عرارة بزلوا لي هتبل زلها. Yeah, دك أروج دلو سوات اللو نابز كندا. Even كم special need كل عدو اللو مالو ماتيو. حجي عبد بيت مرت أب إسرائيل دبلومني أب كندا بوبين. أوكي في اللي مالتي. أوكي. أب إسرائيل حجي انتهي من يوم قليهم يوز دوم بين بيت مرتين. هاتم special need بين بيت مرتين. مستيم نورمال قلوا عاتي أي مهارنيهم. حجي ساب كندا خو مدخون قيمس نو أبزي. أبزي أجن كترميا مالت زدليكي كلهم ما يكونون مس نورمال قلعت زمهارو درجات سلزلوا تدرجاتهم يوزحتت. نو أب كندا بدرجة يكون. أب كندا بتمرتي كندي لبرالو جريد نتالو قلبو يدخيد أب كندا نبر especially دخون أنت كسيك لكي شانشين تجراد ناتهم تزلهم diagnosis تجراد ناتو سي يفعل يخبلك دليل. Oh yeah, تناتهم diagnose ده فعلالو كحالة. يا سلزي فعلالة توم دحان زخون قلعت مستوم دحان زخون قلعت ويك أب نورمال المهار سلزي كله ما يكونون أب حجي أبكم أو sensitive نجارات يزيد تتحلل فوق الأخت بنت أركض تتحلل فوق لك. سانشاين حفتي أبزي أنا أبنا يكون سلز تمهاركو I think EA يخمس لاني educational educational ترديني سانشاين حفتي أبزي أب كندا مجمرتا دكتور diagnose مسكبرو أو functionality وسد مالتيو أمنتاي function level كم زلو level 1 level 2 no نسداو دكتور diagnose تقبل إحنا يكون نجين أتينا بتمرت خموت خلو أتين إحنا ندالو لهم material حجين تايم نيرم تمنا إسرائيل أبي تمرتس مستيم نورمال قولوا عاي مهارنيم ولا autism كوينوسي مستيم نورمال قولوا عاي مهارنيم من يرو question ويكا ADHD تخوينو قولعس مستناي نورمال قولعخ مهاراي كينو هو مؤسسو كوينا نبلك زلنا حاجة تاني نبلك لنا تنزي مهاري وكتب ليهم كله خجيجة حبيري تاعي كوين سمعنا نعلم من تايك عمسلكي كلهم قولعت أيقونون عكستايز مهارو مالتي درجة اللوم اتناتهم بقعت درجاتناتهم سيندرومسي معرف خنديك فيديو مع لو تتصل زلوسي كلهم ما يكونوا ناقم زمهارو لذي ومو سانشاين جن نسب كتزاربو كلها خطنا صرولو خدك لك إذا بلك زلهم نطلق خونا أوكي يا ترديني يا ترديكي معناته يوم مهاري حجي تي كانت حلال فوز لنا نعمل أختي أنت أيبال خونا له نطلق خونا له حجي خالصة يا ترديكي بهلا يا تردين لسانو يا حجي تزقبلوا لهم مثلهم حدا عينات كون خلي جن أب حدا بيت مرتي أي مهارون يوم كلهم كمي مالت حجي كمي مسيلوكي سنو سانشاين حفتي أنتو يمجن متا قالت يعني رح حجي ونملي سدحان كقلت أي مخنياتو خذ كرل دان شانشاين حجي نباخ زموت تمهارو توم نباخ زموت اتناتهم سيندروم دحان زخوني مالتي مخنياتو بزح درجات سلزلوا ناتي حجي نابي دموت تمهارو أنت لو مسيلكي سيجر دلو مالو تمهارو ماتيو سيجر كبهال كله خمس بتقرنيا حمام باري أريد بهال حمام باري أريد بهال مشتدي تلاقي بتقرنيا وقن أنا دحين أبو دتالي كن أبو ديدلو أنت إذا بلك ذلو دحين قلت يا بلي دكستاي تجيجا مالسي no مالتي نابي دموتو نابت مرت إحنا نمهرو ماتيو autism مالو autism قلع خوينام بأقرم ده كود قلع له diagnose قبول شرط خود له تيوب فيديم دلهم قلع له ماتيو قبول عده كله بتيوب فيديم دبول قلع له ADHD دلهم قلع له fetal alcohol syndrome دلهم قلع له ماتيو الجزء يوم كله مالونا ماتيو بتمرتي جين الدرجة ناتهم حجن آبنت grade 4 نحر كوينو ناي grade 4 يكون المهار ماتيو ناي تتحات الليفل دمهار ما ناي grade 1 دمهار ماتيو ويكاتي basic دخوني دمهار ماتيو هجين أي قد ناي كون grade 4 كوينوسي ناي grade 4 كمهار وي grade 5 كوينوس ناي grade 5 كمهار دي كون سنو no أنا جنسو دي كون تناتيرو ليسي أب حانت تمرتين كلهم زمهارو كتب لخلف تراحي كأسكي فني مغنياتو كلهم ما يكونون أب كل أب ود يا
اوكي ناردوس كقصليا ايتردحنا لنا يسن كوشن دحاني كلتي خنسي اب حدا نطب اندي خنزلخن اي ثينك سنون منتاي تفرح لا مسيلوكي سانشاين حفتي ابزي ازي بتعمي سنسيتيف سبجكت ስለዝኾነ ምኽንያቱ ካብ ኣፍና ብዙሕ ነገር ይዕንቀፍ ሕጂ በቀዳማይ ከምዚ ትበሊ እዚ ትበሊ ከምዚ ኮነን እዚ ኣባና ዝተጀመረ ይኮነን ኤኒዌይስ ኣይትፍርሖ ወላ ኣነ ኣብ ጻዕዱ ኣብ ዝኽሰርሕ ከለኹ ወላ ቦርድ ሚቲንግ ህልወና ከሎ ወላ ገለ ህልወና ከሎ disable telna no disable ኣይኮነን people with disability autistic telna ገሊኦም ሰባት autistic አይደልኒዮም a person with autism يوم زدالي سلازي بتعم ناي political correctness نبلوز مالتيو سلازلو نعوي أتسكيفا جين كانت زدالو خو أنا انت يا مسيلوكي ازي developmental delay ازي خلو زي تقلل ويكا intellectual disability زبهال كله إذا بعد autism down syndrome كله عنده يزبلكيو alcohol تايد بحال syndrome دي سبين بفيدا زبلالو سبلار بولسي ما حت السوق هذا سلزو خونه diagnose مستجبرة ناي functionality level يوهابو حدث autism كوينو ولا حنت مدحانيت زي وسر اسكع دكتور علو أب وينيبيغ أنا زغمتو autistic كوينو دكتور علو بقدام يكون كم أجريت autism زلهم سبات كوينهم ولا حنتي ترالو يا ولا يدلوا أبجد أم كتير يتقلن ولا حنتي لك كم typical سبز نبرو قلوا تعلو autism زلهم non verbal علو autism زلوا wheelchair كم بعلق جريت كيو سلاسي كلاتهم أيكونوا نبت مرتز خدو ناب ناي كله قلوا تخدوا تمرت ناب typical yes okay so نتيم تمرت تخدو نتيم تمرت يكون yes of course علو يفعلوا ما حجيكم جيكن دحر زينة تيركي نتي ولادي أقرب زلوا ولادي كم راح يزردو حجي تانات كي يزردو كم يزردو سلازيك إذا كان سنسيتيف نجار سلازخونه نتساب زي كون تصفى جل خطوة بالكان تيجي فلا لو مخانو جل كنجرو لنا إلى تجاجي يكون كنت بلك زل خجل لا نتورك خونا ترديكي معناته أنت يزخون حاجة حنتي مقبي مسحب كوسني حشوه وقالوا ملقى حاجة سو تي سيندروم كحي شاكل يعني حاجة نتخلى عاد سودو فرولي دايجنوستيك جيجا انفورميشن تبعلا لازم نقوم إيه لكن برحق خير اوكي نو نحنا بيت متدموتنا نحنا دايجنوس هاي نقولنا نحنا بتشمو خمسة عينات قال لوينا عين بقى نحنا دمتنا بت فاميلي دمتن بتي دكتور تسودو نايت قولع هيستري نابت بيت تمرتي بويان خيد مات بوينا نمهرم كاماتك كم عينتهم بوينا نمهرم اب تمرتي ماتي نو انا دبل دلوخ قال سبات لو نابزي كندا مسمط حانت دبلت نحجي اب كندا متناسي وديسي تمرت خيد خيل ديو اجي نع اخمي جرم ملسكو انا كسخون كبروفيشنال مجمرتا متيو diagnose ab Israel zitagabaro abzi mis psychiatrist yaragagutu መጀመሪያ እሱም ሰረጋግጡ ናቱ brain development ወይ ካት ናቱ functionality ክንብሎ ከለና ኣብ ትምህርት ጥራሕ ኣይኮነን ኣብ ኩሉ እዩ ኣርባዕተ ዘቃጸለ ኣብ ሰውነቱ ኣብ ቶይሌተሪንግ ዲዩ ኣብ ባዚንግ ዲዩ ኣብ ናቱ ኣብ ትምህርት literacy ኣብ ምምሃር ምድማር ምግዳል እዚ ኣብ social develop ኣብ social skills ኣብ ዝተራዩ ናቱ functionality level ይወሃቦም level مس وهابو شعو ناب تمرت نورمال مس EA زخيد سبالو which is assistant يقبرلو بيدك كم تسغزلخ يو يقبرلو وي كاني ولا حنت assistant زي تقبرلو بك انا افتا جريدو زعتلو وي كا day programs بحالالو ناب day program يخيد از day program مالت نايتوم special needs زلوهم مسكم زبالو طرح زمهارولو تمرت بيت وي كا ناي موعالي مالتي كم وزخيدون الله يا حجي نوعي أنا خم إكسبلين جا حجي سانتا يمثلوا يورو كم زي أبيت مرت الناس دايجنوس نقول أبيت مرت كم زي إن شاء الله وز أول عخم زت أبع لومو بعلهم صدوا ويجلا دريوا ويام قاسم دزارو نيرم وجنا أنت لي هذا اللي أنا مسلكي تسوق تقلت لهم كله خسني بخمسة عينات من قد خد قلت لهم مالتاي يا أنا كان يجري يعني إحنا بيت مرت دايجنوس هيقبلني زخون النجار family doctor ويبز كندا مسمى family doctor تجير لهم pediatrician تجير لهم psychologist تجير لهم السميم diagnose تجبروا السميم تداش من نجارنا عنا نبت مرتي زخون نجار ورا قدمت نمبر
ቤት ትምህርቲ አልዕላ ቢሉ ብናቱ ሃይፐር ታሽሙሪኡ ገለመለ ዝቆልዓ ከም ዘሎ ገለመለ ክብል ኣይክእንዩ ሕጂ ሳሲ ትፀገም ናብኡ ነበረ ሰንደይ ተረዳእክ እንደለኸኝ ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ይርብሽዎምሽ ፀዊዖም ዝቆልዓ ውሰዶ ረብሹ ከምዚ ዝቆልዓ ከምዚ ዘሎ ገለ ብልዎም ሕጂ ከምኡ ፍርህስ ዘደሎ ናይቲ ሰብሲ ኣብዚ መፂኦም ከኸምኡ ዶ ኸውን ያ ከምኡ እቲ ናተ ሕቶ ነበረ ሕጂ ኣነ ከዓ ነጊርያ እቲ ቤት ትምህርቲ እንትና ንሪኦ ኣነ ሕጂ ስፔሻሊስት ናይ ቆልዑ ኮይነ እምበር ኣነ ባዕለይ መምህር እየ ቀንዲ ኣብ ትምህርቲ ድምህር ማለት እዩ ግን ናቶም ዋሕዲ ከምኡ ስለዘለና ናቶም ናይ ኢኤ ከዓኒ ታሽሙ ወሲደ ማለት ትሬኒንግ ወሲደ ማለት እዩ ሕጂ መብዛሕትኡ ኣነ እቲ ድገብሮ ምስቲኦም ማራ ቢሄቪየር ዘሎም ብጣዕሚ ኣውት ኦፍ ኮንትሮል ዝኾኑ ቆልዑ ሙስኦም እየ ታሽሙ ደብል ማለት ዲል ዝገብር ማለት እዩ ሕጂ መብዛሕቱ ኩሉ ግዜ ኮንኩ ሙስኦም ዝሰርሕ ግን ኣብቲ ሾርተጅ ኩሉ ከሎ ናይ ኢኤ ይሕግዝ እየ ማለት እዩ ሕጂ ብኸምኡ ናቲ ተረዲእኒ ጥራሕ እቲ ክንብሎ ንደልስ ንጡር ክኾን ኣሎ ማለት ኦ የስ ኦፍ ኮርስ ጌጋ ተስፋ ኸይዱ ጌጋ ኢንፎርሜሽን ክንህብ የብልናን እዋ ያ ከምኡ ማለት እዩ ከምዚ ያ ታሕቲ ዘለኻ ፍጹም ገለ እያ ኣብዚ ብሪቲሽ ኮሎምቢያ ሕጂ እንታይ ኣለና ናይ ታሽሙ ዴይ ፕሮግራም ኣሎ ናይ ፓሲፊካ ፓትዌይ ዝበሃሎ ዴይ ፕሮግራም ኣሎ ናይ ከምኡ ዓይነት ቆልዑ ናይ ንኣሽቱ ኩኑ ናይ ኣዳልት ኩኑ ናይ ዓበይቲ ኩኑ ሰለስተ ስቴጅ ዘለዎ ኣሎ ናይ ሲኤልቢሲ ዝበሃሉ ኣለው ማዓት ታሽሙ ኣሎ ማለት እዩ ኦርጋናይዜሽን ኣሎ ናይ ከምኡ ዓይነት ማለት እዩ ኣብ ትምህርቲ ክኸዱ ደይክእሉ ኣብኡ ድኸዱ ማዓት መሊኦም ኣሎ ማለት እዩ ኢቨን ኣብኡ ኣብ ትርፊ ግዜ ኣነ ናይ ቢሄቪየር ኣብኡ ሰሪሐ ማለት እዩ ኣብቲ ነቲኦም ፓሲፊካ ዝበሃሉ ኣብኡ ሰሪሐ ኣብ ትርፊ ግዜ ናተይ ኣብኡ ሕጂ መብዛሕትኡ እዋን ኣነ ናይ መድሃኒት የደብል ማለት እዩ በቲ ሰዓቶም ርኤ መድሃኒቶም ሂቦም ዶክተር ቆፅራ ተሎም ናብ ናይ ዶክተር ይወስዶም ማለት እዩ ዝኾነ ነገር ተሎ ከዓኒ ፎሎ ኣፕ ታሽሙ ገብር ማለት እዩ ምስኦም ይሕግዞም ማለት ሕጂ እሱ ከም ፓርታይም ዓይነት እየ ቅድም ከምዚ ቮለንተሪ ለጀሚርስ እንታይ ራ ሞዴት ተኸፈሉ ብዝሓዳፊት እንዳመፃኽ ምስ ወንስ ከም ስራሕ ኢለ ሒዝዮም ማለት ፓርታይም ማለት እዩ ሕጂ ብጣዕሚ ኩሉ ግዜ ትመፀኒ ሕቶ ከዓኒ ከምኡ ቆልዓ ስለ ዘለክ ዲኺ ኣብ ከምኡ ኣቲኺ ንኩሉ ግዜ ኣነ ከምኡ ቆልዑ የብለይን ግን ንከምኡ ቆልዑ ክሕግዝ ርህራሄ ታሽሙ ስለዘለኒ ብከመይ ኣብኡ ኣትየ ትምህርቲ ታሽሙ ማለት እዩ ብጣዕሚ ካብ ልበይ ብማራ ሰድፈትዎም ብከምኡ እየ ከዓ ናብቲ ከምኡ ዓይነት ንክሕግዝ ኢለ ኣትየ ማለት እዩ ትምህርቲ ወሲደ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ሸንሻይ ሽኮር እንኳዕ መፃኸ ብጣዕሚ ላይክ እዚ ኣድቮኬሲ ሕጂ ዋላ ናትክ ፔጅ ክሪኦ ነይረ ብጣዕሚ ብዙሕ ፎሎወር ስለ ዘለኪ እንድሕር ከምኡ ዓይነት ፓሽን ሃሊኪ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ከምዚ ኣብ ሓራይ ድሓን ክንሰግር ኢና ሳኽ ትውድእ እሞ ዕላል ጌርክንኦ ሓቃ ፍርቱና መፅያ ንህለት ንዓ ንስማዕ እያ ስምዓኪ ከዓ ሽኮር ኢና ታክ ሳንሻይን ኢና ቴንክ ዩ ሰኒ ኩልኩም ያኔ ለይ ስለ ዕድሃፍክና ንዕድል ኣነ ክሓተክ እንደልየ ሓፃርያ ኣብዚ ለና ኣዴታት ግሩፕ ኮይና ኣብ ዙም ዲስካስ ንገብር ብዛዕባ ተዓባብያ ቆልዑ ሓፈሻዊ ማለት እዩ ሕጂ ኩልና ኣይኮናን ግን ገለገለ ኣለዋ ኣዴታት ኣውቲዝም ቆልዑ ዘለወን ሕጂ ምናልባት ሮዳስ ወይ እውን ሳንሻይን ፍቃደኛታት ተኮይነንሲ ኣብ ሰሙን ሓንቲ ግዜ ዲ ወይ ገለ ብቆፀራ ኣብ ዙም ኣስተምሮ ክህበን ትኽእላ ተኮይነንሲ ፍቃድ ክሓተን ኢለ ሜቢ ኣብ ከምዚ ቲክቶክ ክመፃ ዘይክእላ ኣለዋ ሕጂ ብዙም ኢና ንሕና ዲስካስ ንገብር ብመፅሓፍ እናበልና ነናህና ተመክሮታት ንላወጥ እሞ እንድሕር ዳ ፍቃደኛታት ኮይንክን ቮለንቴርሲ ብጣዕሚ ፅቡቅ መግለፂ ክተባት ፀኒሕክን እሞ ሓንቲ መዓልቲ ፈሊናስ ኣብ ዙም ንዕና ኣስተምሮ ክተባት ትኽእላ ተኮይንክን ሮዳስ ወይ ሳንሻይን ፍርቱና ሓፍተይ ኣነ በቃ ላይክሲ ልበይ ሲሃርም ኣለሁ ብጣዕሚ ሕጉስቲ እየ ከምኡ ንክገብር ብጣዕሚ ሕጉስቲ እየ ኣብ ዝደለኽዮ ሰዓት ንገርኒ እሞ ፕሮግራም ሒዘ ወላ እንድሕር ቤቢሲተር ካሕዝ ኣለኒ ሒዘ ክምህር ይደሊ ምክንያቱ ከምቲ ዝበልኩ ሓንተወይ ኣብ ሕብረተሰብ በተለይ ከዓ ኣብ ናይ ትግርኛ ሕብረተሰብ ስለ ዘይሪኦ ነዚ ቶፒክ ኩሉ ግዜ እዩ ልበይ ዝስበር ኩሉ ግዜ ምክንያቱ ኣነ ወላ ከምቲ ሳንሻይን ዝበለቶ ሰብ ስለ ዘለኒ ገለ ዘይኮነ በቃ ብጣዕሚ ፓሽኔት ዝኾነሉ ስለ ዝኾነ 7 ዓመት ሰሪሐሉ ማለት እዩ ኣነ ናቲ ሜጀር መጀመርታ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ክመሃር ከለኹ ማኔጅመንት ተማሂረ ብድሕሪኡ ኣካውንቲንግ ክመሃር ሓሲበ ገዲፈዮ ብድሕሪኡ ናብሎ እንዳኸድኩ ገዲፈዮ
عمونغو أقاري سيو مالتيو إينا بزي فيلد آتي مخنياتو بقى اللبي وسيدوني إزي مالتيو بتعمل اللبي وسيدوني كل جزي خمهاري دلي بزعبازي ولا تتمرتي سكابيو يدلي بزعبازي وسلازي ندحر أنا خبل تدلي تازفلت آخم تزبل كوغي تازفلت كجاجوني خل زي كجاجوني خل نمها هاري نمبر نمهر زي كنا أنا يمهر عفتني نمها هاريا سلازي I'm always so happy to do it Fortuna حفتي Yeah, thank you. أنا مو كونتاكت جبرك يا عب بوش تموني كبازي Fortuna كبازي أنا فاني كنا ديتاتين دلوا. أوكي هاي سانشين أنا فاني more than happy كحجز أجمع دبهالي بلين تراي كونتاكت جبرني اتناتي تايم نايم مهرت أجمع كل جزء نجهون مهر نايم شت تاش مجلس أدخونه تزلخون أبوتات ساعات كم زي حجي هنا ودقبرة بناتنا ساعات 10 حالي بنا إسرائيل ساعات شعات تقصيرني عاتية ما تحجي كوموت ساعات نحتاج موبيلكني I'm more than happy كم زناردوس زبالته أنا خابخن مهر تسخن كاباي توزو تقمي أنا خابخن توزو تقمي رينا we are more than happy to help نتناتنا سبدي حجزنا منمنا خن حجز نتيومناتنا دك أنا معر تشمدي جبنا منمنا so I'm more than happy to help thank you بدعمي دمسكنا كن كبابي سكسان جلن درجة سبعة عن جلن أديتاتنا دلنا عبوزاتو لالو مسانا بزوم مهار مالتيو كابوم كا يا أوتيزم زلو مثل زلو بوشت كونتاكت جبركن يومو دسنا بلن بالدعمي دمسكنا كن thank you كأسنو نزع دل زلفتر كل جزء يعني لا كونتاكت جبركن خلني أو خلني معنا okay فرتها Fortuna قبل على زلقة حج قلنا تخساي كن أعطو خمس حتى زلوا وسب قلته مزو زبالة تجزينا مثلا كنت كمالي عتريفات النلا سنة يا سلاسة دا تعرف واحد حتى زلوا وسب حج سئلة أتني حتى اللي نزبلا نسب ترحيزات مهنياتو سلاسة دا يزلوا تي حتى زدل سبعتي حط كخساي كبل متن نقدر أي كلاني sorry أره تجمل قرماي هلو سلام حمدو كيفكم طبق زاهي مسجن حتى قال الله ترى أنا كحجي أتي سمعك ناس أنا هكون تايزول لارستي أي بل ما سنوح إني ناتزاربنا حتى زلوا سبت رحينا نأتو تحزلي وتعكلهم حتى زلوا سبت رحين بري كم زنعلل قال يكون زلنا تاير استمساعات خاجل سكتا يكون كم زنعلل يكون زلنا حتى زلوا سبت ناردوس عنت بيسي كم زناتي يخكولا ليلك خاصة أنا وعتي خما أنا جرمكي accounting business accounting ودي financial accounting ودي مليس لا شان حفتي على حساب حتى لا تنبلا له مصحفة كم جمريا زيادة صحفة مونيش حتى زلوا سبت راح يصحف مو تحت خوينو حتى دلوا سبت راح نبريت جزي طبق ينا هنتقامل beautiful family تبلنا هلا تكي حتى لني تبلالا هو please I have questions تبلك اللاس يا صحفي حري صحفي مو تحطه يا ويكا أتيا خاتنجرنا قوات وأتيا تنجر ويقلم بري نحستاي كم زي نعلال نقلم لا جلس بزح جزي لا يتحزلنا anyway وينيبيغ متيني رناردو سايرخبكو خنجين أيوة يا كا بزح 70 زلمة I know I'm joking أنت خوينوس أنتي تبلا وي وعي قلعة زبهال انتي تبهال يلن أنا خمناتي كم بروفيشنال زي كنا خمد أنا ناتي أتحساس بقى إذناتي opinion تلازي مستناتي تبهال كي تتحزو like Rini can you be quiet my love thank you قالي الله بزي حماري رواية قال لي خي أوكي تقبل دليتات سلازلو يو explore زقبر زلو قلعة خوعسي نايك الدنيا بقى زي تعرف بقى قلعسي explore كجبر تليميت كاختن كفكا باوندر ختن كف
attention seek مجبري behaviorات كجبرسي ناي جدنيو زي تعرفي قول عايو عدال تايكون سلازي بقول اندحر قدف اندحر تبلوخين كاويكا اندحر زي تسمعوا ويكا اندحر attention زي تبول لخاسي كم عينة challenging زغنا behavior كمتسسي تايد بهالي ناي جدنيو سلازي أنا زي مثلني بس قولعوت بتعم جزي محلاف مردع explore مقبار جزي محلافي واقع يا كومي قلعة وعي كتبلون قلعة سي ساخة نمتى يزوع زولو ساخة انتي تقبري قلعة كفتاتني زدلي كل جزي قلعة كم تدبلتو ولا تدرجة تنكفكاي تناخفكاي تنكفيا بالحجي نينا يخاوعي قلعة تبلو نسخاقا أفلوطو حتى كامالاتيو وعي قلعة اندحر كوينو اندحر اتي وعي اكتيف مخان نبيني توعي خان نبيني مالاتي درد زي بلو وعي اندحر كوينو زي استوعل اندحر كوينو قل اندحر كوينو وعي بهال اتي اكتيف اندحر كوينو دما قل خفتني دلي قل خقبري دلي سلازي كل جزي انتاي بهال كتلاليو مالكا جزي خطبو مالكا نتز قبرو ونقر دماني تدقاقامي قبرو اندحر كوينو بهدأت كتردوم كتكئل على مالتي كوفي الكا جزي هيكا نتزقبرو زلو كتردوم على كدهلوم يبلكان كم تايتبقيسو من فوم زقبرو مالت وعي مالت بزح نقر زد أغلالت انديا سلازي اتزقبرو من قصاصات بس نسرعات كتريقون لكا كوفي الكا كتردوم على كل معلتي قدف اندحر الكايون قلعة تدقاقامي كوم ترحي زقبر مبزحتو قلعة دماني اندحر روتين زي بلو روتين اندحر زي بلو كل جزء انت ابهالي زهون مع قرقري زهون عفت تنكف عفت قل قبر سلازي كل جزء قلعة كامل مري روتين كله خلال له كل جزء روتين كله خلال له قال نقر كقبر كله دماني كمزي نوعو نطفتاتي له زحسبوه مهارو له زخيل اندحر كوينو دما حاساي اندحر زي بلو قدف اندابل كاد يكون كاتو تدهلو كاسيل كاتوريو تلاليو قدف كتبلو تخيلي مالتي سلازي اتي مخنيات وعيو كنفلطهم كإل علينا بهالتي مالتي حراي سدادي زيادة سلام هاي زيادة كمي سوري كي قارت أكني لان ليس صيلة ثانيها ناي توي حراي أنا كحتى صون حفتي أنا كحتى كنت ليلة لخص مي بكاب أرست خنوات كي كون موني ودي علني ودخلت عامة شدي شورحن كوين الله حجي كساب حجس عف فايوتن بسن كان عف ديموت أخاني درجة كل النرسرس كمز أكسبت مقبل أبينه مالتي اوكي وصا انا حفتي امنتي عدل اخي if you're عدي willing إنجليزي لكم صدقتي ازي ناي سبيتش ديلي انا ولا بتعم خزاربلو زدلي مخنياتو بقدامي انا نسنون اتينا بتعم بزحات اديتات ولا تكومنتيري اونيره بتعم بزحات اديتات بزعبا سبيتش ديلي بهالزي ناي مزراب مدنጓይ مالتيو ازي رسو زخالنديو اي ثينك اني اب حبرتسبنا بتعم ببزح يرألو مخنياتو بقدامي بتعم بزحات اديتات حتيتناني سلازي انت خيلكي وين نسنو وين عيمو فلو قبرني كاو وي صباح وي دحر صباح ودي ابز دق اسلو بسنه سرعات نعو خا اكسبلين كبرو يدلي اي هو سانا حفتي انتاي خنقبر كم انتايو ت سبيتش ديلي بدحريو سبيتش ديلي مسكون انتاي ازي اتاتسي بزح تيبس كهب سلازي دلي هو سانا حفتي تخيلكي ويسن نسن وين عيمو فلو قبر لي ابناتا بيج اتينا لما انت حموسي ويكندي متصالو maybe next week كم زحب كدك اسكولو أنا ونام بيبا informed decision أب حبرته سبنا زقود الزلو أنتي مسيلوكي تمرتي ككل سبا يكون كان تمهار تردي كني زخوان الزب كمهار كتمهار كلخا كاب كله مش توسد كأو informed decision تقبر إذا أنتي بحال زت مهارة وساني مالتي حجة زت مهارة وساني نسب كوسن ندحر كوينو بزح نجار كلو أنا خاني تمبالي قدم حجنا آخر مهابي تخزاربو زدل مخرج أقول أكري أمه مجمرتا عفت زي تمهركو أمه خري أفت ورقة تيمو كأو خمزالو ما أنت بدبر كوات هي فيان متين أنكاني كنجركي هرايدا إيش thank you
ثانك يو يعني ምክንያቱ ኣዳማዊ ከምኡ ነይሩ ዝበዝሕ ሕቶ ተወሳኺ ሓታ ድል ዘለኹሲ ናብ ዶክተር ናትክ ፋሚሊ ዶክተር ወይ ናብ ፒዲያትሪሽን ኣቢልክዮ ትፈልጥ ዶ ከይትኪ ሓቲትክ ትፈልጥ ማለት ዶ يا كل ነገር ገይረ ዋላ ኢቭን ሄልዝ ቪዚተር ናቱ ከማናላ ሳተሓቢራትን ኩሉ ነገር ዋላ ናይ ኣውዲዮሎጂ ፔዲያትሪክ እጅ ቀዳማይ ቆፀራ ወዲዩ ናብ ናይ ስፒክ ቴራፒ ኣስቢሮኖ እሰንካ ምስራዮ ማለት ናይ ሆስ ፀገም ደሎ ኣብ ናይ ዘረባ ክስታይ ጥራይ ፀገም ደሎ ኣቴንሽን ካ ደይሂብ ምዃኑ ንዓኻ ካልኣይ ነገር ከምዝምሽ ካልእ ወላ ሓንቲ ዕድሚኡ ካ ንእሽተይ ስለ ዘሎ ክሳብ 3 ዓመት ክንፅበየ ናይላትና ናይ ኦቲዝም ሽዑ ክስተን ኮይኑ أنا كحتى كده دلله سوري سانتاين هافتي وي أنا خيد موني إسقاط كن ملعاء مخنيات وديك تسي حج دحر إسعاد حج ختسي أوكي حارة أنت حرت لا جن 3 عامات سقع 3 عامات قدن يوم تلحقوا لكم مالتي أنا دحنت جن ملس الله هيك كيف ولا خير اوكي سوني تايسك لو حج كساب 3 عامات ولا أنا كمان أبي له يوماتي ግን እንታይ ኣሎ ቅድሚኡ ነርሰሪ ሕጂ ከይትገረምስ ሎሙ ዓንቲ መበል 5 ቤት ትምህርቲ ኣፕላይ ለመፀ ሕጂ ብሰንኪ ከምኡ ኣብ ወዲ 2 ዓመት ከሎ ክጅምር ግብኦ ነይሩ ብሰንኪ ከምኡ ግን ተሪፉ ማለት እዩ ገርሚ that's so sad ብጣዕሚ ሶሪ ብጣዕሚ ገርሚ ከመይ ዳዩ ዝዳ ያ ብጣዕሚ ዝታይ ባህልና ዓኽሲ ኣፎም ኣውፅኦምሲ ብኸምዚ ኢና ዘይሃብናዮ ዝብል ورقات وي ايميل وي كاني تايد بحال لك دو سانا حفتي دغز كورسبوند تايد بحال نبلو مالتيو بورقه صحيفهم سي ودخ خمس سلازو خونه اينا زي تقبلنايو زبل ايميل وي كعزبل ورقه هيبو مخدو يا ولا ردتي انت على حجي تحاد نرسري اتكالكو بتان حدا بسنك ناي ممهران مزناي واحد ناي ستاف دلو 4 ممهران مسكير نايله تكال كاني كاب عاني ماي أبلاي مسبولكو كساب حجي أويس أب waiting list لهم مالتيو أب تحدي جن نساعد فتينا نو ودغي بقى سوري كنقبلين خلينا مع تاي خفت عطو بومبا ماي بالجلس لازخنا نعوزو خون كستيبلنا حجي أب تحدي waiting list دلها 1 by 1 members لازقبرو مستهم كالوت كل عسك ساعة معك إندلو 1 by 1 دلي نعوز إلى نومالي أوكي إكسترا كستايسي بعلم تيم بيت مرتس بعلم سي 1 on 1 قبل خلو يديروا ما يديروا ما كتزاربي كومينا حجكم ولا تجبر لتخينها مالت أبزع